يلا من الاول يلا بسرعه عشان الشمس تقع. ماشي. ماكي برماوي، مهندسة ديكور سينمائي. عمرو سلامه، مخرج سينمائي. بسمع عنك. انا شفتك قبل كده في حته، صح؟ في البيت جوه. في البيت هنا في الصالة. لو بتشبه يعني. اهلا بيك. البحر والطاقة الحلوة. بس كده. دوري صاحبة كباريه، وده تاجر عربيات قد الدنيا. انا عارف ان انت مهووس بحاجه اسمها كلاب، بحبهم جدا. واحكي لنا اكتر عدد كلاب كان عندك في فتره من الفترات. لما نيمو دوري خلفوا 5. هم نفسهم نيمو ودوري دول؟ اوكي. نيمو دوري اتجوزوا، سهوني. انا كنت فاصلهم عن بعض. كنت مسافر. كنت فاصلهم عن بعض. كل واحد في اوضه. مره طلعت كده من الحمام، لقيت الخطيئه بتحصل، حاولت امنعها ما عرفتش. انت شفت الاكشن نفسه؟ انا شفت الاكشن قدام عينيا. كان الاكشن بسم الله ما شاء الله، الكلاب مش زينا بيقعدوا فتره طويله. فهم لما خلاص الاكشن حصل مستحيل تفصلهم بقى خلاص. خلاص. لا لو اللي بالطبل البلدي مفيش. انسى. انا قاعد اشده كده وهو مفيش، قتيل. اشده. ده دخل في الاكشن. ايوه، ما انا انت طلعت بقيت جزء من القصه. والفكره ان انا مضطر. كانوا بيعملوا كده في الليفنج وانا بتفرج على حاجه. طب خش الاوضه. ما هو يعني هم اللي يحترموا نفسهم بقى يعني. فقاعد بقى نص ساعه مستنيهم بقى، فاهم كده. تخيل الحلقه بدات شمال جد، شمال في عالم الحيوان، مش شمال عادي. طب اجيب لكم حاجه. وقعدت ادعي بقى يا رب يكون ما حصلش حاجه بعدها وكده. وبعد كده لقيتها بدات تتخن شويه، فرحت بيها الدكتور. ودي كانت لحظه مؤثره جدا في حياتي. في بجد السونار والله. فهمت كل اب يعني، او هي في السونار. في سونار للكلاب. ايوه طبعا. ايوه عشان اتاكد ان هم رحت عند الفيت صديقي الدكتور احمد النبراوي، فقال لي تعالى شوف السونار وكده، وكانت لحظه مؤثره جدا. ومسكت ايد دوري وكده. هو قاعد يعمل السيناريو يعني البابيز. وكان شكلهم عامل ايه بقى جوه يعني؟ هو شبه اللي بيجي في الافلام كده، بس 5 بقى، فاهم؟ فاحساس غريب جدا، واسمي ده ايه واسمي ده ايه وكده. فقعدت انا ودوري نتكلم في اساميهم. ما خفتش ساعتها؟ لا طبعا خفت. ايه ده، انا كنت بصوت. قلت له طبعا اول حاجه قلت له احنا ما ينفعش ننزلهم. ننزل 5، فاهم؟ قال لي لا وبتاع. فقلت خلاص لبست. فبس فدوري خلفتهم. والانترستنج بقى ان انا كنت وقتها، هو قال لي ديو ديت الوقت اللي هتخلف فيه الوقت الفلاني. اوكي. فكان بعد مهرجان الجونه بيومين. خلاص ده كان اول مهرجان جونه تقريبا، او تاني مهرجان جونه احضره. فانا رايح مهرجان الجونه ومكلم والدتي، قلت لها هسيب الكلب عندك. قالت لي هتولد عندي. قلت لها مستحيل، هو الميعاد بعد المهرجان. هي قايله لي مش هتولد دلوقتي. الدكتور قال لي بقى عماد مأكد لي. بس فرحت الجونه، وانا في حضرنا عرض فيلم، وبعد الفيلم فيه زي احتفال وكده. فوانا في الاحتفال ده لقيت مره واحده ماما بتكلمني دوري بتولد. فما حضرتش اللحظه، فكنت متاثر جدا. وفتحت لي فيس تايم، فقعدت اشوف الولاده على الفيس تايم. ما تهزرش والله العظيم قعدت اشوف الولاده. ما تهزرش بجد والله العظيم بجد. وبعدين رجعت بقى، ما كانش ينفع ننقلهم صغيرين قوي يعني. فقمنا رجعت القاهره، فضلوا عند ماما. فبقيت بروح لهم كل يوم بقى، وبشوف البابيز وبتاع. وكان في واحده تعبانه قعدنا نعالجها فتره. ما عرفتش تجيبهم عندك البيت؟ لانه لسه صغيرين قوي، ما ينفعش يتحركوا. خطر تحركهم وتعرضهم لحاجه. فماما يعني اللي كانت خايفه منه حصل. لا حصل ولبست القعده. ما هو عامه الامهات على فكره بتلبس ان جنرال يعني. قلت لها مش كنت خلفت كنت هتاخدي بالك بالظبط. هي يعني. ففي واحده عيني كانت تعبانه خالص، وماما قعدت بجد يعني عملت معاها مجهود رهيب عشان ما تموتش. وفعلا انقذناها الحمد لله، وبقت كلبه جميله. وقعدوا عندي 6 اشهر، ما كنتش عايز امشيهم قبل 6 اشهر. 7 5 وهم والاثنين. ففي 7 كلاب في 6 اشهر دول. لا ده جنان. 6 اشهر مروستين بقى يعني. طبعا فاهم. انا كل يوم هم بيفطروا على رجلي يعني، هم بيقعدوا يعضعضوا في رجلي كل يوم، ورجلي تنزل دم وكده. وانا قاعد بقى حبيت كل واحد بقى، كل واحد ليه شخصيه وكل واحد حاجه. فبقى في علاقه. وفاكر ان انا وانا بمشيهم حتى قلت ايه، انا همشيهم هسيب مسافه ما بين كل واحد والتاني اسبوعين عشان اتعافى. ده كان ان انا بمشي واحد كابوس. خد بالك انك تقعدهم 6 شهور انت 6 شهور بتتعلق بيهم. لا 6 شهور ده كتير. بتتعلق بيهم بجد. ايوه كل واحد بيمشي بتتاثر. وبعدين عقبال ما مشوا ال5 بقى كنت متاثر جدا. وفي واحده اللي هي كنا عالجناها دي كنا بنفكر نسيبها، بس ما قدرتش في الاخر اسيبها. وكان عليها طلب رهيب عشان كانت احلى واحده فيهم. عشان كده انت دايما بقى في الصور اللي هي دايما كان بيبقى فيه دايما 3 كبار. صح 3 كبار يعني. في واحده قعدت
فضلت قاعده معاك؟ ايوه في واحده فضلت آه. قاعده معايا حبه ففضلت وهي كانت بيضه قوي وعندها بس مميزه جدا، واخدها صديق ليا برضو مدير تصوير. بص بقى، انت لو عامل فولو لعمرو هتلاقي بقى هو قاعد مثلا في عوامه على البول ومعاه الكلاب، فاهم؟ اللي مع هو الكلب. في عالم الجزء اللي اخر. يتجزأ اولادي يعني. ايوه لا انا كان عندي كلب، كان عندي كلب أي. جيرمان شيبرد قعد معايا 8 سنين، كنت زي كده بالظبط، أي. ما بروحش حته غير هو قاعد جنبي. ده ما كانش أيوة. كلب يا مان، ده كان آه، اسد. ده كان اسد بجد يعني بقى. كده عارف بجد بقى أيوة. اسمه ايه بتاع روكي أي. بتاع زمان ده، أي. ده إحنا هو وإحنا كان زيه مسافرين هو أو صالح اي سليم. حاجه بيبقى عندنا التقسيمه بتاعت هنعمل ايه في البنات، يعني بقعد اقول طب البنات هوديهم مش عارفه ايه يجوا معانا ايه، يعني لازم يبقى في تقسيمه البنات طب احنا والكلاب. هنشرح الحته دي ولادي بقى. ولاد عمرو. هنشرح الحته دي عشان ايه؟ عشان هم اتجوزوا، او انتوا ممكن تحكوا، يعني هم اتجوزوا ريسنتلي. حلو ان انا بقول انتوا ممكن تحكوا وبحكي. اتجوزوا ريسنتلي. انا رايي انت اللي تحكي وهو عنده ولاده انت تحكي وهي عندها القصة. بناتها بقى اللي هم بني ادمين بجد. وبعدين حصل احكوا لنا بقى عن طب ما تيجي نشوف. احكوا لنا عن الميكس ده. تعالوا وفي نشوف. سؤال هساله في النص وانا مش هقطعه، بقول لكم هقول لكم بس كومنت كده واشوف الرياكشنات بتاعتكم، بس قولوا لنا على الكوليجن اللي حصل. طيب انا عندي بنتين، وعمرو راجل مخرج سنجل ما يعرفش اي حاجه. عنده 5 كلاب. 7 بقى. وما يعرفش اي، يعني الحته دي العالم ده مش تبعه خالص، يعني خالص. فانا لما عرفت عمرو، واحنا بنتكلم في الاول كان بيقعد بجد والله انا مش مصدقه ان هو مكمل بيظبط، فاهم؟ عمرو انا عندي بنتين، يقول لي والله فيك عارف. عمرو طب انا عندي بنتين، دايما كل شويه انا فكرت بيها بتاع 3 مرات مثلا. بنتين حقيقي يعني مش بنتين حقيقي. طب بص هم بيعملوا فيا 1 و2 و3 و4 وشغلي 1 2 و3 و4 بس. وبعدين قعدنا نتكلم شويه، وكان اصلا اتكلمنا علشان انا كنت بعمل مسلسل اللي هو في كل اسبوع يوم جمعه ده، وعمرو كانت الشركه في ميم بتاعته وهو وحفظي كانوا. انتوا دخلتوا ايه؟ كنتوا كنا من المشتركين في الانتاج. اشتركوا في الانتاج بس بتاع يعني المسلسل ده. بتاع المسلسل. حلو ده. حلوه الدخله دي. حلوه الدخله دي. بس وراح باعت لي مسج بقى بيقول لي الديكور ومش الديكور. بس ابتدى جو مهندسين الصوت في اباجوره. في اباجوره مش مولعه كويس والنبي تعالي. لا هو بجد والله. بس هو دخل دخله صح هو الصراحه. بجد احنا كنا مزنوقين في مهندس ديكور، لان قبل التصوير باسبوعين او 3 اسابيع كان مهندس الديكور اللي كان قبل ماكي كان اعتذر، فما كانوش لاقيين مهندس ديكور. فانا ما كنتش متابع قوي المشروع لان كنت بعمل مشروع تاني. فالمشروع خلص ببص على المسلسل فقلت ايه الديكور حلو فعلا، وانا عارف ان المهندس الديكور اللي جابوه ده جاي قبل التصوير على طول. فقلت مين اللي لحق يعمل ديكور حلو كده وهو جه الشغلانه متاخر يعني. فعرفت ان هي، وانا كنت شفتها قبل كده كام مره كده من بعيد عمرنا ما اتكلمنا يعني، وما كانش ليا فيها قوي. ملحوظه يعني 1-0 مش ما كانش ليا فيها قوي. كنت حاسس انها ما بتحب يعني انا في ناس كتير بقابلها في الحياه بحس انهم ما بيحبونيش. طبعا انت فاهم النقطه انا دي. فاهم طبعا. يا بنت اللذينه. طبعا انت فاهمها. 1-0. احنا هنقعد 0-0. شكرا ماكي. مالكش دعوه بالالعاب دي. بس فبعت لها قلت يعني اعصر على نفسي ليمونه، بس هي البنت تستحق برضه. وبعد كده بنت حلوه برضه، فبعت مسج اللي هو لا الديكور انا شفت حلو المسلسل على نفسي ليمونه دي ما جميل. قلتهاش قبل الديكور كده. حلو. عجباني. الديكور حلو 2-0. وبتاع وبس. فبدانا نتكلم هنا وهي كانت محبوسه في السعوديه علشان كانت فعلا. انا فاكر انت وانجي. ليه كنت محبوسه؟ عشان كورونا لما السعوديه قفلت. لا مش محبوسه في السجن، هي محبوسه لا عشان قصدي يعني ليه ما جيتيش؟ انا يعني خطر شويه زي ما عمرو كان بيقول، بس مش لدرجه الحبس يعني. انا بجد حاجه تانية خالص. جدا. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. حتى البيبس ما خدتش بق. ده بس ملخص مش عارف الحوار ده. العلاقه. ايه الحوار ده؟ العلاقه يعني عمرو. انا عايز اقول لك سوري، ناس واحده عندها بنتين، واحد عنده كلبين، وناس كبيره، وراجل مخرج قد الدنيا، ومهندس الديكور قد الدنيا، وكل واحد ليه صيته وتقله. عارف في الافراح اللي هي الامريكاني لما بيبقى فيه فاوز كل واحد بيقول حاجه اللي هو بيحبها عن مراته او اللي هيتجوزها وكده. حضرتك في المايك انا بقول حتى البيبس ما خدتش بقى في الفرح. لا يا ريت كده. هو انا بقول جمله شعر من ما وراء الطبيعه، المسلسل اللي لسه مخلصه. فبقول حتى تخترق النجوم ولا حتى تفنى العوالم. فهي مكمله حتى البيبس ما خدتش بق، واتدربنا عليها يعني. دي بتلخص علاقتنا. لا بس هي اوريدي كانت حصلت بالصدفه قبل كده. ايوه يعني احنا كنا ساعتها عمرو لسه في الايديت والبتاع ما وراء الطبيعه وكده، فبنشوف كان بيشوف الحلقات.
هو عايش قوي دلوقتي مع المسلسل. هو في المود ده. فهو في مره بيهزر فبيقول لي وحتى تحترق بحبك يا موكي. هو في المسلسل بيقول لها بحبك يا ماجي. اوكي. فهو بحبك يا موكي حتى تحترق النجوم مش عارفه ايه. فانا اوتوماتيك رحت قايله له حتى البيبسي ما خدتش بق يعني. ما هو اصل انا مش هركب على النوع ده من الكلام خالص، مش هعرف ارد. الو لن اتوقف عن حبك يا موكي حتى تتصادم الكواكب وتبقى الشموس حتى تحترق حتى البيبسي ما خدتش انت بتحاولي ايه فانا لازم من ارد الاول بس انا الكلام العميق ده ما ياكلش معايا عشان بس فهي من ساعتها مسكت فينا بشكل معين وهي فبقينا فعلا في الفرح ملخص بقى. علاقه. وبقى ترند رهيب والمفاجاه ان ايوه بجد والله. الفيديو الرهيب، الفيديو ده اتشاف على فيسبوك بس 3 مليون مشاهده، ده اكتر من اي فيلم انا عملته هو تقريبا. ما هو ده الكارير الجديد. هو ده الكارير. للمره المليون. مخرج تقيل فشخ وراجل كباره مهندس ديكور تقيله فشخ بيتجوزوا فانت رايح فاقول لها حتى تفنى العوالم فتقول لي حتى البيبسي ما خدتش وايه وشعر دخلها شعر ابتدى شعر وبعدين بتقول فجاه صوت كده. وحتى البيبسي بقى إيه، عارف انت اللي هو فجاه كل قلبنا من مزيكه ما هو الطبيعه لاخواتي. ايوه. بس لا فده شفت الملخص. مرعب. انتوا كده بقالكم قد ايه متجوزين؟ سنه. والسنه دي انتوا اتعرفتوا في شغل في عمل؟ لا في الكورونا، في الفتره اللي هي كانت محبوسه فيها دي. هو لما بعت لي علشان يقول لي على موضوع بس انتوا المسلسل. اتعرفتوا في العمل اللي لا هو ما تقابلناش خالص ما تقابلناش خالص. انا بعد ما ما جاش المسلسل أصلاً. نزل بعت لها، كانت فاتكلمنا شويه وبقينا بنتكلم بشكل متقطع كده لحد ما هي رجعت مصر وبتاع ومش عارف بس ايه. كنتوا شغالين نفس العمل ولا لا؟ بس لا، ما هو العمل اللي كان بينفذه شريكنا ممدوح سبع، فانا ما كنتش مشترك خالص في تصوير العمل. هتقعدي مين؟ تعالي هنا. كاميرا؟ تعالي هنا. ماشي، هي مش عاجبها مكان الكاميرا. اقعدي بقى ست خلاص. ايوه يعني انتوا ما اشتغلتوش مع بعض العمل ده؟ لا ولا جه حتى ما زرناش. حلو. اشتغلتوا بقى عمل مع بعض في السنه دي؟ لا ما اشتغلناش خالص مع بعض. طب ما ايه بقى؟ ما اشتغلناش خالص. ليه؟ والله فكرنا ما نشتغلش مع بعض. يعني انا كان منطقي الشخصي ان انا حاسس ان انا خايف قوي اخد مشاكل البيت الشغل او اخد مشاكل الشغل البيت. وتش يعني ممكن تحصل جدا. فحاسس انه من الحكمه ان احنا ما ندخلش ده في ده وده في ده. واسباب تانية كتير ممكن تكون برضو فاكتورز، بس هو اعتقد اهم سبب هو ان شغلنا ما ياثرش على علاقتنا الشخصيه على الجواز او على البيت. فالبلان موجوده ان انتم مش هتشتغلوا مع بعض. يعني ممكن تحصل بس يعني ممكن يعني بس سايبينها بس مش حاطين كده قاعده اللي هو مش هنشتغل او يعني سايبينها بظروفها بس مش بتسعى لها. مش بنسعى لها. والفكره انا بقيت كل ما اجي احضر لمشروع الناس تقول لي طبعا ديكور اكيد طبعا خلصانه. طب وايه اللي ورا الكواليس بقى؟ يعني انت جالك فيلم وانت هتعمل فيلم تاني في بيحصل هنا زي هو هنا فعلا اللي هو بقول لك ايه رايك في الديكور ده، بقول لك ايه اقري لي السكريبت ده قولي لي رايك فيه، حاجات كده بنعمل كده طول الوقت. طول الوقت يعني وساعتها انا اقول له ما اعرفش انت بتجاملني ولا ايه. يعني ساعتها ببقى حاسه ان بجد انا ببقى مش عاجبني او مش هعمل حاجه مش عاجباني، بس مش ده اللي كنت عاوزاه. فاهم قصدي؟ فيقول لي لا حلو جدا والله. فوالله يعني هو حتى بينقي كلامه كده بيبقى وانت بتدي له ارائك بصراحه. ادينا مثل بقى. انا عايز اعرف ازاي قوي. انت بص انت جبتها. واحد معانا نقطه هنا. لا ماكي بتقول الحاجه زي ما هي بالظبط. انا ممكن اقعد ادي لنفسي كام ثانيه انقي الكلام. اللي هو بني ادم هيومن بينج طبيعي. انت قصدك اللي هو اي حد لا مش بس طبيعي. انا كده بيفكر ثانيتين قبل ما يجاوب. اقول لك على حاجه بصراحه، انا كاتب فشغلتي الكتابه وشغلتي الكلام، فانا اعرف وده شيء كان مخوفني اقول نفس الجمله بشكل اقل وطأه يعني وب20 طريقه مختلفه. فهو بقى ممكن اقول الجمله واتكلي على بطأه مش هتعدي. لا خد من ده كتير. فممكن اقول الكلام بشكل اللي هو ايه نفس الجمله اللي في فلتر كده ممكن يخرجها بشكل الطف شويه. مفهوم. انا ما عنديش فماكي لا هو يعني دايركت كونتاكت كده ما بين ايه القرف ده عادي. لا والله انا ساعات ببقى حاطه فلتر، بس انا الناس اللي يهمني امرهم بتكلم عادي.
فاهم قصدي؟ أيوة، من ممكن أبقى القلب عكس يعني. ناس تانية في حاجه، بس بحس ان ممكن ناس في اراء ناس عادي يروحوا هم، يعني لو احنا انا وانت مثلا شفنا حاجه هنقول راي عادي صح؟ هتقولي ايه ده البتاع اللي مش حلو قوي كده يعني. فانا بحس ان مش بقول هقولها اللي كده بس هيتقال. يعني مفهوم. لا انت هتقولها كده. نو يا نيمو. فبحس ان انا طب ما اعرفش اخدتي راي عمرو في الراسته قبل ما تعمليها، ولا رجعتي تخض الراجل فشخ وهو هو قاعد؟ اتخض. لا هو بجد خطيره يا جماعه، خطيره. قفل ودي عينه مرة وهرش في طريقه من مناخيره. الطريقه ال20 عجباني جدا. واحده من خطيرة بجد. ال20 طريقه هو أنا اللي اديته ممكن فكرة. أتكلم بيها. بجد خطيره. اديته فكره، قلت له انا هعمل راستا، فهو انا كنت فاكر بتقولي هعمل باستا فقلت تمام. حلوه. 3 ولا 2. هي دي بنقطتين ما تضحكش عليا. ايوه فشخ. دي بصراحه لا ايوه انا هو فاكرها على داخله فكرة تعمل باستا رجعت لي. هو البودكاست ده المفروض بقى يتعمل ايه في اللحظه بتاعت بالليل اللي هي بتاعت القهوه دي، عشان تشوفوا بقى ده يا جماعه، ده في نقط بتتكتب دلوقتي بونس. عايزين نجيب سبوره المره الجايه. نعلي على بعض، احنا طول الوقت بنعلي الافيهات على بعض، ده بقى مسابقه في البيت والله. بس ده حلو، وانت بناتك مشتركين فيها. طبعا جدا. بقول لك ايه، في واحده بقى من الاثنين تيا يا اختي بلسم. ده من كوكب زحل، فاهم؟ لا وتاليا من كوكب القلش، يعني تاليا هي قادره انها ملكة تقلب القلش. اي كلمه تتخيلها القلشايه في لحظه. رهيبه. بس فهم معانا طبعا في المسابقه يعني بشكل عندها عنيف. مستقبل رهيب، ان شاء الله تكبر وتبقى عزب شو. غالبا. طب وبتلاقي بقى عمرو موده بيقعد يختلف لما حسب العمل اللي هو شغال عليه؟ طبعا تلاقي بقى تحولات بقى. طبعا. بس انا ساعتها ببقى ساكته وعلى بعدي كده يعني. في ما وراء أبعت الطبيعه له كنت كوباية طبعا شاي، مستخبيه كوباية قهوه يعني. طب خدي الساتون باتيه ده. حبيبي ازيك وانا هنا يعني. في وقت ما وراء الطبيعه كان بيخضك كل شويه ولا كان؟ لا احنا ما لحقناش بعض وقت ما لا ما بيقول لك بعدين لسه إحنا- بقالهم سنه. انا لحقت اخر اديت كام حلقه بس في الاخر. أوكي. في الاخر خالص. بس بس انتوا متخيلين المستقبل ازاي؟ انتوا الاثنين عارفين المجال اكتر من اي حد تاني، وعارفين ان انتوا غالبا ممكن واحد يخش في مشروع ما تشوفوش 6 شهور، وبعدين يخلص تقوم انت داخله في مشروع ما يشوفكيش 6 شهور. حصلت عاملين حساب الوقت ده؟ بتحصل ساعات، بس لسه ما حصلتش على سكيل وقت كبير يعني. بس انا كان عندي بروجكت كنت هسافر له المفروض 5 شهور، وعمرو كان داخل هيصور فيلم، بتحصل كده. بس حسيت ان يعني انا اعتذرت كده بس هي بتحصل وحصلت قبل كده بس على سكيل اصغر. بس بنتعامل يعني. بالعكس انا حاسه ان ده اوبشن لطيف جدا، ان هو فاهم ومقدر وانا فاهمه ومقدره، فاهم قصدي؟ فبالعكس عشان انتوا فاهمين شغل بعض بالظبط. فمجمعين. ايوه بس هو في تقدير ان هو ده مش ما حدش هيتخض ان ده هيحصل، بس ممكن يبقى فيه بجد يقعدوا 10 شهور مثلا يشوفوا بعض يومين عارف فاهم قصدي؟ بس دي حاجه على فكره، دي ميزه يعني. انكم توحشوا بعض وكده. يعني لا، ميزه مفهوم كده قوي. ان يعني بحس ان دي حاجه اوبشن لطيف، ان هو ما انا عايش حياتي كلها كده. كنت لسه اقول لك انت بالظبط. بتتفهم انت كده الموضوع بتحكي ده. قصه هو حياتي. عايش في امريكا ومراته في مصر مبدئيا ده لونج ديستنس، لونج دي ديستنس نظريه بجد بقى. ثانيه. فانا كل ده شغلي موضوع كبير برضه. كل شغلي هايبرد، يعني بشتغل ما بين المكتب وبره المكتب. فباجي كل مثلا 6 اسابيع اروح 6 اسابيع هناك اشتغل، وانزل هنا 2 3 وساعات بقى حسب يعني. وقت الكورونا مثلا نزلت بقى 3 4 شهور خبطه. بس العادي بتاعي ان انا رايح راجع الطياره ده دي خلاص مشوار بقى. يا ريس. ده مشوار فعلا. اصل امريكا برضه مشوار. بعيد يعني، 21 مش اللي هو ساعة. ساعتين هنا. فاهم انا مش قصدي؟ بس امريكا، ده انا كاليفورنيا اخر حته في امريكا. ايوه فانا اقعد بقى. عايزين نتكلم في الاديوكيشن، الحاجات التعليميه، عشان احنا دايما مقتنعين انا وكريم ان الناس اللي بتتفرج علينا عاملين زينا. انت مهندسه ديكور اللي هو ارت دايركتور، نفس برودكشن ديزاينر. برودكشن الارت دايركتور ده حاجه تانية. لا مش ان هي حاجه تانية، بس احنا عم الفكره دي مش عندنا في مصر قوي، بس بحاول اتك عليها عشان تكون موجوده. اوكي. ان البرودكشن ديزاينر المفروض بيكون معاه ارت دايركتور، فاهم قصدي؟ فالبرودكشن ديزاينر هو المسؤول عن كل ما هو انت شايفه في الصوره، اللي هو الوان، فرش، يعني اي تفاصيل موجوده في الصوره هي بتاعت البرودكشن ديزاينر. هو اللي بيحط تخيل عام للي انت هتشوفه. طب والارت دايركتور بيعمل ايه؟ بينفذ. اوكي. فانت برودكشن ديزاينر اللي هو مهندسه ديكور او سينما. هو بالعربي الاثنين اسمهم مهندسه ديكور، لان سينما. مفيش ترجمه لسه بالعربي ليه. اوكي. يعني هو المفروض
تصميم انتاجي بيبقى مش كلمه مكتوب صح. ده عاده بيقولوا اشراف فني بيكتبوا وديكور. اشراف فني وديكور. صدقي او لا تصدقي بقى، بما انكم انتوا اتنين في الفيلد بقالكم كتير قوي، في ناس كتير قوي ما تعرفش ان اصلا لما بنخش نصور بيفتكروا مثلا ان احنا رايحين مدينه الانتاج او واخدين فيلا مثلا مأجرينها، احنا بنخش نصور زي ما هي على طول. صح. في الفيلا متأجرة بعفشها صح. بكنبتها بدنيتها، مش عارفين ان في شغل كتير قوي بيحصل عشان يأثر في اللاين في الخط الدرامي، عشان يأثر مع لبس الممثل. ايوه صح. فاحكي لنا بقى الديتيلز، وبعدين هنفاجئ بقى كريم لان هو زي الناس دي بالظبط. اكتر واحد من الناس دي انه اصلا الشغلانه دي، وانا مش قصدي اقول ان في فرق بين الراجل والست وكده، بس هي يوجوالي بتبقى شغلانه رجاله، لانه لما انا بنزل ساعات بدري اللوكيشن بشوف في بياض وفي نقاشه وفي مسامير وشغلانه يعني صح. بس برضو قبل يعني الحته اللي هو بيكون فيها دي كمان بتهيألي السبب ان في ناس كتير بتبقى فاكره كده، وانا واحد منهم، ان انا في فيلل مثلا او حاجات بتبقى بتستعمل في تصوير في مسلسلات مثلا وكده، انا ببقى عارف الفيلا دي، بيشوفها تاني، بيشوفها كذا مسلسل. أيوة انا عارفها. فاحكي لنا بقى انت والناس تتعلم بقى من الفكره دي برضو. ماشي. هو انا فاهمه كويس موضوع ان انا حصلت لي، يعني انا ببقى قاعده مع حد، ايه ده انا عامله مثلا الاعلان ده او المسلسل ده، فالاعلان خلص فبتقول لي عملتي ايه بقى انت؟ فتحس كده تعبي راح هدر، تحس ان انا فاهم يعني هنتحر. فالناس مش فاهمه. بمناسبه الفيلا، لان الناس بتخش تحس ان ايه ده انا شفت الفيلا دي قبل كده، ده نوع الفيلا اللي انا ما بحبش اصور فيه تاني. اوكي. لان ساعات انت ممكن تخش فيلا تقلبها من اولها لاخرها محدش يعرف ان هي نفس الفيلا، غير لو المخارج والبيبان والشبابيك والحاجات دي مش هتعرف تغيرها. اوكي. يعني مثال الفيلا بتاعت المسلسل في كل اسبوع يوم جمعه دي، انا حرفيا كان معايا مباني، انا هديت حيطان وبنيت حيطه يعني بنا طوب، قفلت باب يعني الحمام بتاع آسر ده كان اوضه. وده مسموح في لو الفيلا مش يعني بتبقى بتأجروا الفيلا صح؟ بتأجر الفيلا، بس ده بيكون اتفاق الانتاج بقى مع صاحب الفيلا، فاهم قصدي؟ اوكي. فبغيرت لان هو ده يرجع برضو للدراما بتاعت الموضوع ايه، فان هو المفروض هو هيخرج من الحمام ما ينفعش ينزل من على السلم، هو في السكريبت هيجره على الارض من المطبخ للحمام، فلازم ما تكونش برضو يعني يكون somehow قريب، فاهم قصدي؟ طب قولي لي ايه هو ما هو مهندس الديكور، وازاي بيأثر على الفريم، على الكادر اللي الناس بتتفرج عليه في التلفزيون؟ انا بترجم اللي المخرج عايزه، بس يعني انا بترجم الورق صور. بتاخدي الورق بتقريه اللي هو المسلسل مثلا او الفيلم، افرغه، اطلع كل الديتيلز، اشوف ايه اللي هيحصل بعد كده، حاجه هتتكسر، حاجه هتتعمل، ابقى عامله حسابها ان يبقى ليها دبل او تريبل. يعني ايه دبل او تريبل؟ يعني لو انت مثلا ممثل داخل دلوقتي هيكسر الترابيزه دي، خناقه هيقع على الترابيزه تتكسر، فالمشهد ده ممكن يتعاد مرتين ثلاثه. اوكي. فلازم يبقى معاك من الاوبشن الاوبجكت اللي هيتكسر ده كذا في منه كذا واحد. اوكي. 3 ترابيزات هم. اوكي. فاهم قصدي؟ بيكسروا علينا ترابيزات يا معلم. بنتعب ازاي؟ ببتدي بقى افرغ انا عندي ايه وايه التفاصيل، وده شخصيته ايه، طب هيستوري بتاعته ايه، هل هو مثلا واحد معقد نفسيا ولا هو شخص سوي ولا هو دكتور ولا محامي، كل ده بيفرق انا بحط ايه في الست. فيعني مثلا تعالى مثلا اديك مثال، يعني اقول لك دكتور بيطري عايش بره القاهره، عمره 35 سنه. لا على فكره بصي هو بيهزر. مش بتفرق الحاجات دي 100%؟ بتفرق طبعا. متجوز تضحك الناس هتفهم ان احنا بنهزر، ولا لوحده، تربيته شكلها ايه، هو طالع من بيت غني ولا فقير ولا هو دكتور بيطري وعايش بره مصر وقاعد عايش بره مصر، بره سوري القاهره، عايش في القاهره ولا بره القاهره؟ بره القاهره. وبيخدم على قريه كامله مثلا، وبيته اللي هو الطين. دكتور شاطر ولا مش شاطر؟ شاطر، هو دكتور القريه، هو الجن بتاعهم. الجن بتاعهم. ايه اول حاجه هتيجي في دماغك؟ مش متجوز؟ لا مش متجوز وعنده 43 سنه. عنده 43 سنه؟ اكتب يا ابني الحاجة. ليل داخلي. لا يعني اعتقد هيكون عايش في بيت كان بتاع بيت عيله هو مأجره، بس مينيمال شويه،
واعتقد هيكون عنده حاجات تتعلق طبعا بالحيوانات definitely. برضو هو غني فقير ولا في النص، ولا يعني الطبقه اللي هو فيها دي هتفرق، فاهم قصدي؟ هتفرق في العفش لو هو هتفرق فقير بقى او غني او بالظبط، كده. يعني او هتفرق في البروبس. يعني ممكن مثلا واحد لو معاه ما يكفي في جيبه. يعني ايه بروبس؟ اللي بصي هي انا بسالك، انا عارف، بس بسالك اللي عشان هو الاكسسوارات اللي الاكسسوارات يعني دي بروب ده بروب أوكي. يعني، فاهم؟ كل ما هو تفاصيل كده اللي هو ممكن 3/4 الناس ما تبصلهاش، بس هيجي لهم الفيل ان جنرال المود العام لما بتاع يشوفوا اوكي. هيفرق. مثلا لو هو معاه ما يكفي من الفلوس الزياده، هيجيب تماثيل كلاب، وهيجيب مش عارف ايه، هيجيب بغبغان، فاهم قصدي؟ بس هو لو معهوش مثلا الفلوس دي وهو على قد حاله، لا مش هيجيب، فاهم قصدي؟ هيبقى عنده عصفوره في البيت مثلا، وعصفوره دي ترجع لشخصيته. هل هو شخص رقيق كده وجميل، ولا هيجيب حاجه اعنف من العصفوره؟ كل ده في مهندس الديكور. آه. يعني كل ده انت بتقري بالنقاش مع المخرج اه بتقولي له انا متخيله ان المفروض يبقى عنده تمثال كذا، ولا هو شخص المفروض الالوان اوبتيمستيك ولا كذا. لا. هل هو أوكي. لو شخص أوكي. اوبتيمستيك الالوان هتفرق، تتعمل افتح، لان الشخص اللي شغلانه عاده شغلانة. فروم اي تو زي يعني. يعني شغلانة الشخص البوزيتيف هتلاقي دايما حاجته والوانه برايتر عن الشخص الكئيب او القافل على نفسه شويه. فاهم قصدي؟ اوكي. سوي ولا لا، تربيته عامله ازاي، فاهم؟ واللي عايز يطلع مهندس ديكور ده بيعمل ايه بقى؟ عاده بتبقى ثرو معهد السينما. معهد السينما برضو. السينما بقى قسم ديكور. وبيدرسوا بقى بس بتدرس. هو اللذيذ في المعهد بصراحه ان هو بيعيشك اللقطه شويه بتاعت ان حتى مشروع التخرج انت بتبني ديكور. اوكي. فاهم؟ بتخش تجيب انت خشب وتجيب حاجات. يعني كنت بنقل الحاجات بتاعت الديكور في عربيه بابي. يعني كنت لسه معيش عربيه، فجايبه عمود خشب احطه كده في الشباك، فاهم؟ وامشي بيه واحده واحده عشان ما اخبطش في حاجه، عشان انقله البلاتو. فما بيبقاش لسه حتى عندك تيم ولا عندك حاجه، بتبقى لايص كده في ملكوت الله يعني، وتبني انت السات وبتاع. فده بيبقى تيست ظريف، فاهم؟ وبعدين تنزل تبتدي تتمرن مع مهندسين ديكور، وبعدين شويه شويه تبقى مساعد ثالث، مساعد تاني، مساعد اول، اوكي. لحد ما تبقى بقى مساعد ديكور. تاسع، مساعد عاشر، اثبت مكانك. فاهم قصدي؟ بس اقفش. بس هو ايه مساعد اول ومساعد تاني؟ يعني اي مهندس ديكور بيبقى ليه اتليست 3-4 مساعدين. اوكي. فاهم قصدي؟ المساعدين دول مسؤولين بقى ان بعد ما انت تقولي له مثلا البروبس انا هتبقى ايه بديهم او بريف كامل ان ده اللوك بتاعنا، ودي البادجت بتاعتنا، وده اوكي. السكه اللي احنا هنمشي فيها، وده الريفرنس بتاعنا. وابتدي انقي الحاجات، وكل واحد بيمسك حاجه. حد بينفذ الديكور بيبني، حد بعد كده بيبقى ماسك المشتريات، الحاجات اللي بتشتريها. أوكي. حد بيبقى ماسك ايجارات، فالحاجات اللي بتتجاب من المخازن اللي هي البروبس بقى. فكل دي حاجات كل واحد فيهم بيكون ماسكها، وكل ده في الاخر شغاله فيه مع المخرج. كل المخرج هو انا كنت عايز اسالك بقى، بس يعني احنا بروح المخرج كده اقول له احلم. اطلب واتمنى. اطلب واتمنى. وممكن يعني يغير رايه في النص. ممكن هو اكيد على حته طول معينه. الوقت ممكن يرجعوا. انا بقى مش عارف اخش معاك اخراج ولا تاليف كتابه، يعني مش عارفين هنمسك ايه هنبتدي الاول منين؟ بس في نفس الوقت انا وكريم اتكلمنا واكدنا ان احنا مش عايزين نخش في الحاجات اللي انت اوريدي اتكلمت فيها مليون مره، لان انا عارف ان انت طلعت في مليون انترفيو ورحت فيلم فيستيفالز بره وجوه، فبتبقى الناس عايزه تعرف اكتر عن اعمالك وكده. فبالتالي الناس تقدر تعرف الحاجات دي لو دخلوا اونلاين يعني. فعايزين نتكلم على حاجات تانية بقى اللي هو برضو تعليميه. ممكن انت تخش بقى اخراج وبعدين اسال على التاليف، عشان في حاجه في دماغي عايز اتكلم فيها. لا، هو اول حاجه طبعا انا عايز افهم الاول الاخراج. انا فاهم ان الناس دايما بتقعد تقول ان المخرج ده هو تقدر تقول اكنه هو مدير العمل، اكنه مثلا في دماغي انا ممكن ان هو يبقى مدير العمل. بس هل دايما الحته اللي بتلخبط فيها، هل المخرج بيبقى ليه دور في الكتابه؟ بيكتب اكشلي يعني بيخش يقول انا لا الحته دي انا مش عايزها، او الحته دي انا عايز اكتبها بطريقه مختلفه، او السيناريو ده مش عاجبني اصلا. هل ده جزء من شغل المخرج ولا لا؟ 100% يعني 100% هو المخرج. تعال نقول الفرق بين المخرج والكاتب بشكل مثالي، يعني أوكي. في العالم المثالي المفروض يبقى عامل ازاي. اوكي.
مثاليا المفروض الكاتب بيكتب بدون اي اعتبارات للتنفيذ، انا هنفذ ده ازاي. هو بيكتب خيال. اوكي. تعال نقول انا بتكلم في شكل مثالي، مش ده اللي بيحصل أوكي. في الواقع معظم الوقت، بس بشكل مثالي الكاتب بيتخيل قصه. المخرج هو دوره انه يحكي القصه دي بادواته كلها بشكل الناس تعرف تشوفه. انا بكتب حاجه متاحه، الكاتب بيكتب حاجه لخيالك، اوكي. لكن المخرج بيحكي حاجه يعني الكاتب بيحكي لخيالك، لكن المخرج بيحكي لعينك اوكي. ودنك وكل حاجه. انت هتشوف ده هيبقى منتج. فالمخرج اللي مش حكاء او مش ستوري تيلر، مش بيعرف يحكي، مهما كان كويس في حرفيا، بيعرف يصور، بيعرف يوجه ممثل، بيعرف يعمل كل حاجه، بس ما بيعرفش يحكي، عمره ما هيطلع فيلم كويس زي المخرج اللي بيعرف يحكي. حتى لو كان بيشتغل، المخرج اللي بيعرف يحكي ده شغال بفلوس اقل وبامكانيات اقل وعنده حرفه اقل. اوكي. الفكره كلها في الاخر انت بتحكي قصه. فلو انت مش حكاء فانت مش مخرج كويس. في مخرجين بيعرفوا يبقوا مخرجين كويسين ويبقى ليهم كارير وينجحوا ويعملوا فلوس، وهم مش حكائين كويسين، بتبقى هو على حسب الصدفه. هو جاله سيناريو حلو هيعمله حلو، جاله سيناريو أوكي. وحش هيعمله وحش، بس ما عندوش ملكه انه يحول السيناريو الوحش لفيلم حلو، او السيناريو بلاش الوحش اللي فيه عيوب لفيلم حلو، لان هو لو وحش المفروض ما يقبلوش اصلا. اوكي. فانا جالي فيلم دلوقتي كمخرج انا مش كاتبه، ممكن يكون عجبني بس حاسس فيه مشاكل. في مخرجين يعرف يقول لك مشاكل السيناريو دي 1 2 3 وحلولها لازم تبقى في الاتجاه الفلاني ويسيب أوكي. الكاتب يحلها. في مخرج تاني ممكن يقول لك مش عاجبني بس ما يعرفش يقول ليه، او يعجبه وهو في مشاكل ما يبقاش عارف ان في مشاكل. ودي شفتها كتير كمان لما بدات شويه اخش في الانتاج وبحضر قعدات لمشاريع مش انا اللي هخرجها. بحب اتفرج على المخرج هيقول ايه على المشروع اللي جاي له كمنتج. كمنتج. اوكي. فاشوف مخرج جاي يبص على مشروع فانا بقيمه. وعلى فكره حتى في امريكا كده برضو بيقيموه بجوده تعليقاته على السيناريو، قد ايه عرف يحط ايده على مشاكل السيناريو وقد ايه عرف يقترح حلول ليها. اوكي. ده المخرج المهم. حتى في امريكا نفسها الاستوديو الكبير ممكن تلاقي مخرج عمل فيلم صغير مش مهم، تلاقي الفيلم اللي بعده على طول بيعمل فيلم كبير لمارفل مثلا. فاهم قصدي. ازاي حصلت النقطه دي؟ حصلت النقطه دي ان هو بيفهم في السيناريو وعنده فكره للحلول. مش لازم يكون اكتر واحد بيعرف يعمل اكشن او اكتر واحد بيعرف يحرك مجاميع او يوجه ممثلين، لا هو راجل بيعرف يحكي. فانك مخرج لازم تكون بتعرف تحكي، ولازم تكون مش بس بتعرف تحكي، تعرف تحكي وتعرف مشاكل الحكي وتعرف تتوقع لها او تقترح لها حلول. طب وهل ده الفرق ما بين المخرجين لما بيبقى مخرج واخد حاجه كتاب وبيحاول يقلبه فيلم، عشان كده ساعات بيبقى صعب انه واحد لو هو ما بيعرفش يبقى ستوري تيلر؟ ما هو على حسب مين السيناريست. لو هو المخرج بنفسه خد كتاب مكتوب اوريدي وقرر هو يحوله فيلم من غير ما يبقى معاه سيناريست او ما يكون عنده هو شخصيا ملكه ان هو سيناريست او بيعرف يحكي، اوكي، الموضوع هيروح في 60 داهيه طبعا. لان هي في الاخر هي حكايه. مهما هو في جمله مهمه جدا من اول الناس اللي قالوها شركه بيكسار، قالوا ستوري از كينج، وبتحولت لجمله مشهوره ستوري از كينج. هو القصه هي الحدوته هي الموضوع. عشان كده انت ممكن تشوف يعني في مسلسلات هو اللي هم بيصور مثلا حتى مسلسلات مصر اللي بتتعمل في الثمانينات والتسعينات، اوكي، تصوير وحش جدا، اضاءه وحشه جدا، زومات كتير جدا، بصريا ما فيهاش حاجه عدله، وممكن يكونوا ممثلين مش بتحبهم بس القصه خطيره بس لو فالناس قصه خطيره خلاص. اسامه انور وكاشة مثلا كان بيكتب مسلسلات والله لو اخرجتها بكاميرا موبايل او اخرجتها باي حاجه الناس هتحب تشوفها، لان هو حكاء شاطر، مش مهم اتصورت ازاي. فهو اول درس الواحد يتعلمه كمخرج، وكان درس غالي الثمن. الواحد فاكر ان شطارته كمخرج انه هيعرف يصور مش عارف الشمس فريمات عامله ازاي ومش عارف ايه بتاع، وهيطلع الناس شكلها حلو ازاي وبتاع، والقصه لا. تقلش منه، فاصلا يبقى كل اللي ده انت عملته ده راح هباء. حضر. لان هو الموضوع كله ازاي هتحكي قصه وهتخلي الناس مهتمه بيها ومتفاعله معاها ومأثره فيهم ازاي. وده قايم على ملكه مش عاديه مش سهله. هي اكبر موهبه عند المخرج، هي ملكه انه يعرف يتوقع اللي على الشاشه ده هيأثر في الناس عاطفيا ازاي. دي اكتر حاجه صعبه في شغلانه الاخراج، ان انا ازاي اللي على الشاشه ده الناس هتحس بيه ازاي. اوكي. واحنا بنبدا كان يقولوا لنا اسعد لحظه للمخرج هو ان الحته اللي عايز الناس تضحك فيها ضحكت فيها فعلا، وانت في القاعه تلاقي الناس ضحكت فيها فعلا. الحته اللي عايزهم يعيطوا فيها فعلا. اوكي. الناس اللي عايزهم يهتموا فعلا. واسوأ تجربه المخرج يعدي بيها في حياته ان الحته اللي عايز الناس تضحك فيها الناس فيها ايه ده؟
الحته اللي عايزهم يعيطوا تلاقي الناس بتضحك، تبقى كسره قلب دي. كسره قلبي مش عاديه، وانا واحراج عشتها على وكل فكرة. حاجه تحس ايه ده. متخيل الحته دي لا الدنيا عشتها هتتقلب. عشتها، وكان في ايام كنت يعني في ايام عشت اللحظة دي؟ اللحظه طبعاً. طبعا لأن الوحشة. ساعات المعاكسه خد دي. بالك مش بس كده، ساعات انت فلنفترض انا الفيلم ده متخيل لو انتوا الاثنين شفتوه هيأثر فيكم بالشكل الفلاني، طلع صح، بس انا مش متخيل شريحه تانية من الجمهور هتتفاعل معاه ازاي. اول فيلم عملته في حياتي اللي هو زي النهارده كان نازل وقت عيد، وهو مش فيلم عيد قوي، فجمهور العيد ما كانش ده جمهور الفيلم خالص، فجمهور العيد واحد يتبسط يفرفش بعد رمضان صايم داخل وكده. بفشار وبتاع واسر مش عايز وكده. نكد. جاي يضحك صايم بقاله 30 يوم. فانا فاكر دخلت وما حدش عارف وشي بقى، كان اول فيلم ليا فما حدش عرفني خالص، فداخل السينما عادي بحجز زي الجمهور. فكان نازل قدامنا فيلمين عيد بقى رسمي، فرفشه وضحك ورقص وكل حاجه. فانا داخل السينما كان سيتي ستارز، فشايف الطابور اللي قدام الفيلم المنافس الاول طويل جدا، طابور على الفيلم الثاني طويل جدا، مفيش حد واقف خالص على الشباك صرصور الحبل. صرصور الحبل. فرحت لقيت الراجل اللي بيحجز نايم كده بقى، لسه فطران بقى وبتاع، اخر فطار بقى في اخر يوم رمضان، مش طايق نفسه، فعامل كده بالظبط. قلت له صباح السلام عليكم. وعليكم السلام. ايوه. قلت له هو الفيلم ايه خلص كومبليه بدري كده ولا ايه؟ طموح. قال لي شوف عايز تقعد فين؟ السينما فاضيه خالص، حجزت اول تذكره يعني خد لك صف كده. وبدا يخش الناس بس قليله اللي هم ما لقوش اماكن في الافلام الثانيه. ما لحقوش. طب تعالوا نخش ده وخلاص. هي قصه فشل رائعه. فدخلت، ففي شله شباب كده 3-4 شباب، فهمت من الحوار ان هم كانوا عايزين يخشوا فيلم تاني ما لقوش مكان، فواحد فيهم عشان شتم كتير اقنعهم يخشوا الفيلم بتاعي بدل ما يروحوا مشوار لسينما تانية. فاهم قصدي؟ اوكي. فهم قاعدين طول ما هم يعني بيتفرجوا على الفيلم بيضربوا في الواد ده. طبعا دي تروما دي يا باشا. تروما، والله. وانا قاعد وراهم مخرج الفيلم. فاهم؟ حرام بجد، مش قادر اتخيلك. وفي اسره كده قاعده برضه في السينما، جه مشهد معين فيه قتل كده، قاموا سابوا الفيلم أصلاً. ومشي. فما فضلش الا ال4 شباب دول، وانا كل اللي في دماغي ايه اللي هيحصل لو جبت سكينه وقعدت اذبحهم واحد ورا التاني كده، هم قاعدين يشتموا في فيلمي قدامي كده. ففي حته ابطال آسر وأروى كانوا مدمنين مخدرات، ففي لحظه ما آسر بيقول للأروى جوده بياخد منها السيجاره ويرميها، يقول لها ما تيجي نبطل بس بقى. فالعيال اللي قاعده قدامي دي نبطل ايه يا ابني، وبدات اسمع اصوات وحشه كتير. انت جايبنا فيلم عشان نبطل يا ابني. انت جاي كمان تقول لنا نعمل بعيد. إيه؟ ده بعيد اكتر. ده الوقت اللي هنبتدي فيه. ده عيد. فبدأ أنا بقالي 30 يوم واقف. فقعدوا يضربوا في الواد يا عيني اللي اقترح عليهم يخشوا الفيلم. بس انا مستغربه برضو اللي انت بتقوله، لان عكس اراء ناس كتير قوي بسمعها دلوقتي ان الفيلم ده بيحبوه جدا. ما هو الفكره بقى ان انا بعد لا ما هو قال لك الفيلم، لا هو الفيلم بس حلو عشان كلنا ميعاد شفناه، نزوله غلط بس هو يعني. غالبا الميعاد بيفرق جامد بالظبط في طبعا. فبعد الفيلم يمكن ما نزل باسبوع بدا يبقى رد فعله كويس جدا، وبدات القاعات تتملي، وبدا الناس جمهور الفيلم الحقيقي يروح الفيلم. بس هو نزل في وقت مش بتاعه شويه، فاول 3 ايام كان فيهم يعني تعثر، بس بعدها بدات احس بالمتعه الحقيقيه المخرج ان انت داخل قاعه مليانه وفي وسط البلد، وشايف ناس كتير في القاعه، وشايفهم متاثرين جدا بالفيلم. فده كان وقتها ده احلى شعور المخرج ممكن يعيشه، هي احساس ان انت تواصلت بكل الاشكال مع الجمهور اللي بيتفرج. انا عارف ان انا جاوبت اجابه طويله قوي، بس اجابه سؤالك هو ببساطه المخرج هو اللي قادر ياخد السيناريو ده ويعرف يعمله بشكل يتواصل بيه عاطفيا مع الناس. الناس عاطفيا قادره تضحك مع الفيلم، تعيط، تسقف، تتاثر. فالمخرج لازم يكون بيعرف يحكي 100%. والوقت، بما ان انت حكيت في القصه دي، يعني هل في اوقات بقى بالنسبه للمخرجين والمنتجين وكده، في اوقات معروفه ان الوقت ده احنا عايزين ننزل لو فيلم كوميدي الوقت ده بتفرق قوي كده، ولا هو عشان بس العيد وبعد رمضان فهي حاله خاصه؟ لا طبعا على طول، على فكره حتى بره، يعني بره في افلام بتبقى معروفه ان دي افلام الكريسماس او دي افلام السمر او دي افلام الوينتر، بيبقى فيه زي انديكيشنز او بيبقى فيه اشارات كده للفيلم ده المفروض احسن وقت النزول ليه انهي، بس مش لازم بتظبط طول الوقت. يعني فاكر انا كنت برضه في تجربه، كنا نازلين في موسم واحنا نازلين بفيلم كوميدي، وكان قدامنا فيلم الفيل الازرق مثلا. فالفيل الازرق مش فيلم عيد صغير خالص، يعني فيلم طويل غامق، في مش عارف ايه، في تفكير، في بتاع، فمش فيلم عيد صغير، ونزل وكسر الدنيا وقتها. يعني قصدي في الاخر مش لازم الاشارات دي تكون صح 100%، هي بتبقى زي توجيهات كده. بس في اشارات، يعني قصدي ممكن يبقى على حسب الجونرا، انه مثلا ممكن احنا هنعمل دراما قوي فخلوه في الشتاء عشان الناس في الشتاء عايزه
هنعمل، مش قصدي ان هو يبقى حاجه على البحر فده طبيعي يبقى في الصيف، لا قصدي انه الجونرا نفسها، الاحساس طبعا بتاع الفيلم بيفرق وقت نزوله. طبعا، بس مش لازم تطلع صح 100%. انا في الاخر فلنفترض انك عامل في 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 اكسبشنز لكل حاجه، بس لا مش بس قصدي اكسبشنز، هو نفترض انت عامل فيلم دلوقتي فيلم صيف 100%، ناس على البلاج، فيلم بالظبط. اسمه البلاج. وفي فيلم تاني غامق جدا في دراما تقيله جدا مثلا، فالمنطقي انك تنزل فيلم بلاش ده في الصيف، وانك تنزل فيلم الغامق ده في الشتاء. العقل بيقول كده. بس نفترض الاثنين نزلوا مع بعض في الصيف، وفيلم بلاش ده سيء جدا والتاني احلى، مع ان ده مش وقته، الناس هتروح الاحلى. يعني في الاخر هو الفيلم الاحلى هو الاهم، في الاخر الكونتنت هو اللي بيكسب في الاخر. بالظبط. هو تاني ستوري از كينج. انت النهارده ستوري از كينج. في مواسم كتير جدا ممكن نعدها، يعني اخر موسم في الصيف ده كيرة والجن كان محقق اعلى ايراد، مع ان كيرة والجن مش فيلم العيد الصيف الكذا كذا كذا، لا يعني ممكن يبقى في افلام تانية تليق انها افلام عيد عن كيرة، بس كيرة والجن فيلم يعني مصنوع كويس، والناس مقدره المجهود جدا اللي فيه، فالناس اجبرت عليه بشكل كبير وجاب اعلى ايراد مثلا. بس هو فعلا هو في، انا بتهيألي دايما المواعيد بتخلي هل الفيلم هينزل يضرب على طول ولا هياخد وقت شويه بعد كده يبتدي؟ بالتاكيد في افلام كتير جدا بتتظلم في وقت نزولها، ونزلت جنب ايه وقعدت قد ايه في السينما. في افلام كتير جدا ممكن تكون كويسه وتقول ازاي الفيلم ده انا ما حضرتوش في السينما. فانا شخصيا نزل لي اخر فيلم ليا نزل قدامه سبايدر مان، اللي هو لحد النهارده هيبقى اكتر فيلم جاب فلوس في التاريخ في العالم. فلما انا عامل فيلم خاص شويه احطه ينزل في نفس اليوم بتاع سبايدر مان، طبعا كان انتحار، عمليه انتحاريه. عمليه انتحاريه طبعا. الفيلم دخل فجر نفسه يعني. انت رايح السينما الناس كلها بتضرب بعض على تذاكر سبايدر مان، فمحدش عنده وقت يخش كمان فيلم مصري وقتها، يعني حتى لو كان فيلم مصري بظروف تانية، حتى لو اكثر تجاريه او كان هيبقى صعب يعيش قدام سبايدر مان. بس يعني الفيلم الاجنبي ممكن يكسب في مصر على الفيلم طبعا. المصري دلوقتي دلوقتي طبعا في افلام كتير اجنبي بتجيب فلوس ما جابتهاش افلام مصري كتير في مصر. طبعا في البوكس اوفيس بتاع مصر. طبعا سبايدر مان جاب رقم مرعب في مصر، مرعب اكتر من افلام عربي كتير جدا. إيه ده، انا بنتي دخلت سبايدر مان، بس يعني في جيل على فكره كمان بيبقى قاعد مستني ده اكتر من جيل، بيبقوا قاعدين مستنيين. بس في شريحه كبيره قوي من الناس مش عايزين يشوفوا انجليزي اصلا. حصل حاجه دلوقتي في المجتمع اخر 15 سنه مهمه جدا، غيرت. زمان كان صعب ده يحصل، ان فيلم اجنبي يجيب فلوس اكتر من فيلم مصري. ليه كان صعب يحصل؟ اول حاجه كان متحدد عدد النسخ بتاعت الفيلم الاجنبي، ما ينفعش فيلم اجنبي ينزل اكتر من عدد نسخ معين محدود علشان ما يجيبش فلوس اكتر من المصري. دي رقم معلش يعني عدد نسخ معين، يعني الفيلم هيتعرض في كام قاعه؟ اوكي. فكان متحدد زمان مثلا 7 قاعات، الفيلم ما ينفعش يتعرض اكتر من 7 سينمات. خلاص؟ اوكي. ليه؟ عشان يضمنوا ان الافلام المصريه تلاقي لها مكان في السينمات. والفيلم المصري ممكن يبقى في 20 او 30 بالزبط. سينما، فبطبيعه الحال المصري هيجيب اكتر. ده اول كمية ده اول عامل. تاني عامل انه كان زمان جمهور السينما الشعب المصري هو جمهور السينما. بمعنى ان الافقر شريحه واغنى شريحه الاثنين قادرين يروحوا سينما. اوكي. دلوقتي السيتويشن اختلف بشكل كبير جدا لسبب. اوكي. اول حاجه فرق سعر السينما ما بين الاماكن المولات واللي شبهها، سعر تذكره السينما ممكن يبقى 5 أضعاف سعر تذكره السينما اللي في وسط البلد او في الاقاليم. فبقى معظم دخل السينما، يعني ممكن تلاقي 90% من دخل السينما في مصر جاي من اماكن قليله جدا اللي هي سينمات المولات، لان هم اللي سعر التذكره فيهم غالي. فبقى معظم الفلوس اللي جايه للسينما جايه من شريحه الاعلى في البلد، اللي هم معاهم فلوس، اللي هم قادرين، اللي هم بيحبوا الاجنبي، اللي هم. فعشان كده دلوقتي الفيلم اللي مش هيشتغل ومش هيعمل فلوس في الحته المولات دي اوكي للاي كلاس، الفيلم ده مش هيعمل فلوس. ان هو زمان من 20 سنه كانت الفلوس الحقيقيه بتيجي من وسط البلد، فيقول لك سينمات وسط البلد هي اللي بتجيب الفلوس. ايوه انا فاكر البق ده صح. دلوقتي سينمات وسط البلد هي دلوقتي مساله رياضيه اكتر من ما هي اي حاجه رياضيه ثانيه واجتماعيه. فالنهارده الجمهور بتاع المولات بيسموه كده يعني، او السينمات اللي هي الاغلى، الجمهور ده هو اللي بيحدد دلوقتي ايراد السينما المصريه. فالجمهور ده بيحب الافلام الاجنبي ومتعود عليها، فما هواش هيفضل فيلمك المصري على الفيلم الاجنبي لمجرد انه مصري، ما عندوش المفاضله دي. هو كده بيخش ومش فايق له الترجمه لانه بيعرف يتكلم انجليزي اصلا كمان. فهو يعني مثلا بنت ماكي لما كان زي ما بتقول لك سبايدر مان، بنت ماكي ما عندهاش تفضيل ان فيلم مصري عشان ده مصري والتاني اجنبي هقرا الترجمه، لا هي بتشوف الفيلم الحلو وخلاص. بتشوف فيلم حلو اصلا، الاجنبي اصلا هي مش محتاجه له ترجمه اصلا، يعني هي في الاخر ده جمهور السينما اللي دلوقتي اللي بيجيب فلوس للسينما. فعشان كده بقى الفيلم الاجنبي ممكن يجيب اكتر من المصري بكتير دلوقتي.
تكنيكال قوي. لا بس بالعكس ما احنا يعني هي دي بقى الحاجات اللي احنا بنتفاجئ فيها في البودكاست، بنخش في الحته دي بالظبط. طب وفي تاريخ صلاحيه للفيلم في السينما؟ طبعا طول ما الفيلم بيجيب فلوس طول ما هيقعد في السينما، طول ما الفيلم بدا ايراده يقل هيحط جنبه بس فيلم في مينيمم وماكسيمم. لا في افلام اتشالت بعد اسبوع وفي افلام بتتشال بعد سنه. يعني قصدي هي يعني مشهور ان اكتر فيلم قعد في تاريخ السينما المصريه كان فيلم سعاد حسني حسين كمال، خلي بالك من زيزي زوزو. بتلخبط بين المسلسل والفيلم دلوقتي. خلي بالك من زوزو قعد في السينما وقتها 18 شهر، يعني سنه ونص في السينما. خلي بالك من زوزو لو اتحسب بعدد التذاكر هيبقى جاب فلوس اكتر من اي فيلم في تاريخ السينما المصريه، لان هو فيلم قعد 18 زي جان وذ ذا ويند لحد النهارده. جان وذ ذا ويند لو اتحسبت بسعر التذكره وقتها هيبقى مش جايب كتير، بس لو حسبت بعدد دخوله لو كانت بسعر تذكره النهارده يبقى جان وذ ذا ويند اكتر في فيلم جاب فلوس في التاريخ. فالنهارده خلي بالك فرق الازمان وفرق الفلوس وفرق سعر التذكره، بس كادميشنز يعني عدد مرات دخول اكتر فيلم اتدخل في تاريخ مصر خلي بالك من زوزو، لان وقتها كان وصل لمرحله الناس بتتباهى. انا دخلته 25 مره، انا دخلته 30 مره، انا دخلته 35 مره بجد. كان وبدات تبقى مسابقات في الجرايد بيعلوا على بعض وبتاع. بدات تبقى مسابقات في الجرايد وقتها ان الناس دخلته كام مره، لان من كتر ما الناس كان بالنسبه لها تجربه. ولحد النهارده الفيلم ده حاله خاصه جدا في تاريخ السينما المصريه. يعني ان انت جمعت دراما مع كوميديا مع رقص مع غنى مع سعاد حسني، فصلاح جاهين مع سعاد حسني طبعا. وده ولحد النهارده على فكره مثلا في امريكا، رجوعا لسكه كلمه راجل وست، في امريكا مش هتلاقي يعني في مشكله كبيره عندهم في هوليوود ان الستات بتاخد اقل من الرجاله. وحصل بس ده مش في العالم كله. في مصر بقى انا بقول ان في اوقات كتير جدا كانت الستات بتاخد فلوس اكتر من الرجاله. يعني فاتن حمامه في وقت كانت بتاخد فلوس اكتر من اي راجل. عمرها ما حصلت في امريكا ان في بطله ست تقعد مثلا 10 سنين افلامها بتجيب اكتر فلوس. ده حصل في مصر، حصل مع ليلى الجندي، حصل مع فاتن حمامه، في فتره حصل مع نبيل عبيد، في فتره حصل مع ياسمين عبد العزيز. في التلفزيون في فتره اكتر مسلسلات كانت بتتشاف اللي كانت بتاعت غادة عبد الرازق، بتاعت نيلي كريم، بتاعت بره. ده ما بيحصلش على فكره. ما فيش فكره ان لا ده بره كانوا عاملين اصلا زي مش مظاهرات يعني بس زي كامبين كده بالظبط. وفي نفس الوقت اكتر فيلم اتدخل في تاريخ السينما المصريه هو فيلم بطوله ست اللي هو سعاد حسني. سعاد حسني ليها فتره اللي هي بتاعت خلي بالك من زوزو، بئر الحرمان، عين عقلي. في فتره كان الناس بتستنى فيلم سعاد حسني وتلاقيها اول ما الفيلم ينزل الناس واقفه طوابير. وسعاد حسني ان فيلم خلي بالك من زوزو لحد النهارده اكتر فيلم نجح في تاريخ مصر هو بطوله ست مش بطوله راجل. ده امريكا طبعا مش كده. امريكا هتبص على اكتر 10 افلام جابوا فلوس في تاريخ امريكا مش بطوله ست. ده فعلا. فمصر في الحته دي بالذات يمكن كويسين شويه. في مشاكل تانية هي فكره لو بنتكلم على راجل وست يعني احنا في مصر في الحته دي الحاجه الوحيده اللي عملنا فيها جندر ايكواليتي، اللي هو احنا سوينا ما بين الرجل والمراه، وساعات المراه بتعدي. صح. بس حاسه ان ده ينطبق على الممثلات بس. لكن انت لما تبص قدام الكاميرا مش ورا الكاميرا. ورا الكاميرا مدير تصوير. احنا هنتكلم في الموضوع ده دلوقتي. مدير تصوير او مهندس ديكور بالذات او مهندس صوت، انك تلاقي ست فيهم زي ما تلاقي ست مثلا نجاره او سواقة اوبر، حاجه نادره جدا. يعني قصدي مهن مهيمنه جدا من الرجاله لاسباب كتير، منها اسباب ليها دعوه بالمجتمع واسباب مفهومه. بس انا شايف مع تغير المجتمع ده ان شاء الله هيبدا يتغير شويه. وبدانا نشوف مدير تصوير ست، وبدانا نشوف مهندس ديكور ست، وبدانا نشوف. هي مش سهله عليهم بس هم اللي بيبداوا دول هم اللي بياخدوا الاول طلعه اللي بيحاربوا فيها. طبعا. المثل الاعلى استاذه ماكي، ازي حضرتك؟ بس ازيك يا حبيبي. طب انا عاجبني الحته دي. هنسالك عن حاجه دلوقتي. لو انا مش انا يعني لو في بنت صغيره كنت لو تقول لها لو انا بنت صغيره كان هيبقى ايمج غريبه قوي. ايه ده ليه بنعمل كده؟ لو بنت صغيره حلمها تبقى مهندسه ديكور في مدرسه وداخله جامعه. هحكي لك الموضوع ده بشكل تاني. يعني انا نفسي وانا ببتدي انا كان ما حدش راضي يشغلني. كان بالنسبه لي كسره نفس قوي. يعني ما فيش بنات، ما كانش في غير واحده بس مهندسه ديكور. ما كانوش راضيين يشغلوكي عشان مقتنعين ان انت ما تقدريش تعملي الشغلانه او مش متعودين. لا هم بيقولوا لي انت بنت. فحسيت ايه؟ طب ما انا بنت، ما قابلتوني في المعهد ليه ودخلت درست ليه وعملت كل ده ليه؟ لا دي حاجه ودي حاجه بقى. فاهم قصدي؟ والله يعني انا خلصت معهد ومش عارفه اشتغل عشان انا بنت ومحدش عايز يشغلني. فطب ليه؟ عشان انا بنت. ما انت ما حدش جرب. فاهم؟
لا احنا بنتاخر والشغل صعب وتقيل ومحتاج راجل وانتي هتتعبي طب افرض عايزه تخلفي في النص وبتاع. على فكره انا كنت حامل في ست عادي ببني اوكي. يعني بتحصل يعني. فهم لسه مش ما كانش ده موجود، فمش متطبعين على يعني مش حاسس ان حاجه جديده انها تحصل. ليه اخد إن الريسك في واحده بنت واسيبها، وكانوا بيخافوا يسيبوني ويمشوا، يعني لازم يبقوا قاعدين شايفيني انا شغاله ازاي، يعني خايفين. حمل يعني كانك حمل عليهم يعني كانه جايبه الداده بتاعتي قاعده فاهم معايا في الست يعني. فحسيت قعدت فتره على الوحيد اللي رضي شغلني كان دكتور صلاح مرعي والباشمهندس فوزي العوامري، يعني دول الاثنين اللي مش رضيوا يشغلوني مسكوا فيا، يعني قعدوا يقولوا لي. والبدايه كانت معاهم يعني. ابتديت معاهم ودول طبعا من اساطير الديكور يعني الاثنين. يعني الاثنين دول انا فخوره ان انا عرفت ولحقت اشتغل مع حد زي صلاح مرعي، فاهم قصدي؟ بس لسه المشكله دي موجوده بس مش زي الاول. فيعملوا ايه بقى البنات؟ بقت قليله يعني ايه النصيحه اللي البنت هتمشي تحاول تمشي عليها عشان تعملها؟ لا استقتال لان هم بيحاولوا يوصلوك لنقطه ان انت تجيف اب، فاهم قصدي؟ وفكره دايما هم بيبقى عندهم مخاوف بتاعه ان دي ست بقى وهتخش لنا بقى في المشاكل الحريمي واصلي تعبت اصلي دخت اصلي مش عارف ايه. في جزء منهم ما بيستحملش، يعني في انا معظم التيم بتاعي بنات على فكره، معيش غير ولدين. فانا بشجع، والناس اللي بتشفت كارير ستات، واحده كبيره بتيجي فاهم قصدي، بوافق وتعالي وجربي، واللي بيلاقي نفسه قادر وبلاقي ان هو عنده بوتنشال او عندها بوتنشال فعلا بخليها. وبجد هما الستات، انا مش قصدي برضو اقلل من الرجاله، بس الست عندها بين توليرنس فعلا عن الراجل. بحس ان انتوا بتخلفوا 9 شهور الحمل اكيد. لا ما بيقعدوش 9 شهور يخلفوا، بس هم بيقعدوا يخلفوا في 9 شهور. على فكره 9 معلش شهور من امريكا وكده. معلش عندهم هناك الستات بناخد وقتنا بقى. على فكره البين الولاده اكتر من الحمل 9 شهور بكتير. اوكي فاهم قصدي؟ طبعا. يعني الموضوع مميت، بس اقصد في الاخر غير البين توليرنس ده، يعني هي الست ابتدت اصلا هي نفسها تتغير، يعني الستات بقت عايزه تثبت نفسها، بقت عايزه تقول ان انا اقدر اعمل ده وان مش لازم راجل اللي يعمله. وفكره الكالتشر برضو عندنا في مصر كان ما فيش راجل بيحب ياخد اوردر من ست في المطلق طبعا. مش ان هم بارتنرز، هو ما زال نوعا ما يعني ما زال طبعا. ما هي مش هنضحك يعني هو على فكره بنحاول في امريكا، بس هو عايز ذكاء اجتماعي من الست اللي بتدي اوردرز، فاهم قصدي؟ يعني احنا هنيجي الصبح هنفطر مع بعض، انا مش عارف ايه، اكلم في اعياد، اعمل مش عارف ايه، فساعتها بياخد الاوردر منك بصدر رحب، عن ان انت تبقى متنك عليهم او ان انت المهندس بقى فما بيشوفوش وشك، فاهم قصدي؟ بس موضوع عايز ذكاء اجتماعي سنه واصرار. بس انا عامه الحته دي هيبقى عندي نفس السؤال ليكم انتوا الاثنين، لان انا بحس عالم الفن ده كله ان جنرال صعب الدخول فيه، او يمكن انا عشان من بره فببقى مش قادر اتخيل ازاي ممكن حد لو هو مثلا باباه مش في القصه اصلا، او حد عنده في العيله مش داخل في الموضوع اصلا من البدايه، ازاي عارف يوصل لكده. ف يعني مثلا بالنسبه لك انت ايه يعني الدنيا مشيت معاكي ازاي لحد ما وصلتي اصلا لمرحله ان انت خلاص ودخلتي فعلا في القصه؟ لا انا ولا عمري لينا حد في المجال خالص. اوكي. خالص. ولا انا صحيح. أيوة ولا انت فعلا. لا انا ما نعرفش حد خالص، وده كانت حاجه غريبه جدا على البيت عندنا على فكره. يعني انا كنت بلعب ووتر باليه، فكنت في الفن بشكل اخر، فاهم قصدي؟ هو فن وجيش في نفس الوقت، وساعدني كتير، يعني رياضتي دي ساعدتني كتير جدا في شغلي، فيها نفس الحاجات بشكل مختلف، فاهم؟ يعني فيها منافسه، فيها اثبات ذات، فيها تمرين كتير. فكره انك تقعد تشتغل وما تشتكيش، فاهم؟ انت اخترت ده وعارف انك هتتعب وهتشقى وهتعمل، فكمل، فاهم قصدي؟ فالرياضه بتاعتي دي فادتني شويه. فكان بالنسبه لاهلي فكره ان انا اخش معهد سينما بقى وابقى في الميديا دي، بنتنا ضاعت، فاهم قصدي؟ بنتنا راحت، تربيتي بنتي، شقه عمري، فاهم؟ للدرجه بجد؟ بابي كان كده اكتر واحد. بس امي واخواتي، اخويا الوسطاني ما كانش ليه يعني تمام، انت حره، بس كان خايف، واخ مشجعني، وامي تمام برضه. بس انا حاسس لو انا بصيت من بعيد ان ديكور يعني ذوق، يعني تناسق، يعني طبعا. الوان، وانا اصلا بحس ان دايما ان الست
في الحته دي أكيد عينها أحسن. لا بس شوية ده من لما الراجل. نيجي نتكلم على يعني مش interior حاسسها design. لو انا عندي اخت وجت قالت لي انا مثلا داخله ديكور هحس اللي هو لا تمام ديكور. لا بس هو اتفضلي. موضوع مختلف سنه. يعني انا ممكن يجي لي ديكور هارش جدا عليا يعني على ست، او ان مثلا قاسي يعني. يعني مره عملت اعلان فكان حاجه اندر جراوند وبانيه تحت الارض قطر ومش عارف ايه وفاهم. فكان ساعتها امير كرارة هو اللي في الاعلان، فطلب يشوفني فرحت له. قال لي بصراحه انا ما كنتش متخيل ان الست ده يطلع من واحده ست. يطلع من ست. اه اه فقلت له ليه؟ لا انا كنت بقفل ان الست لا، انا هو فعلاً- انا خدت بالي خدت بالي وحاولت اعديها لك على فكره. روح بنتك دخلت في عمرو. يعني انا اتعاملت انه ما قالش حاجه عشان بس قلت بحاول اداري عليك والله. انا الموضوع اتبروز عندي بعدين. يعني أنا كنت في المرحله بتاعت مفرمه الشغل دي، بطلع من شغلانه اخش شغلانه مش عارفه ايه نا فما كنتش مجمعه قوي فكره يعني الجمله. على فكره بعد كده ركزت فيها لما لقيت بلاقي مسجز بتجيلي من بنات ومش عارف ايه. فهمت بقى وافتكرت المعاناه بتاعتي اصلا. اوكي فاهم قصدي؟ فحسيت تمام يعني. فهي الفكره بس ان احنا كستات مظلومين شويه في فكره هنقدر ولا مش هنقدر، ودايما بيبقى في خوف ان يعني من هو ايفر المخرج او البروديوسر او حاجه. يعني انا كان اتقال لي قبل كده يقول ايه طب تفتكر طب ماكي هتقدر يعني. أوكي. فاهم؟ هقدر ما بني ادم عندي نفس مخ اللي عندك. ممكن يختلف من بني ادم لبني ادم بس مش من راجل وست. فاهم قصدي ايه؟ في منتج ما، دي قصه مهمه قوي. في منتج ما مهم يعني، فهو كانوا طالبين ماكي في فيلم وكان مهندس الديكور، فهو كل ما بيقعد معاها شايفها بقى حاطه حلقان وحاجات كتير ولابسه حلو وبتاع، فهو مقتنع انها ستايلست مش مهندس ديكور، لان هو مش مقتنع ان مش فلما مصر. فكل شويه ممكن تقول له على فكره والله انا مش الستايلست، أنا مضيت مهندس معاك الديكور. مهندس ده لو شاف الديكور. البودكاست بالراسته خلاص كده مش هترجعي خلاص. دانسر يقول لي دي دانسر يا جماعه مش دي راقصه. فهو كل شويه يقول لها هتعرفي تبني الديكور، احنا هنبني كذا وهنبني كذا. يا تقول بنتي له احنا هنبني ديكور كبير جدا هتعرفي. يا نهار اسود والله العظيم. هو عمره ما شاف ست بتعمل ده، هو متعود على رجاله داخلين بيعملوا ده، فكل شويه يقول لها بتاع، وبعد كده ايه يعدي اسبوعين يشوفها يقول لها الملابس احنا بتاع، تقول له والله العظيم انا ديكور. طب انا عندي بقى انت اتولدتي هنا ولا عشتي وانت صغيره هنا ولا في انا طول عمري في مصر. عمري ما غريبه مع انك شكلك افريقيه جدا. على فكره اساسا يعني الراسته دي عادي. اساسا دول فرعوني ده حقيقي. قبل الافريكانز. فانت اتولدتي وبعد كده دخلتي الجامعه هنا. دخلت بقى معهد انا سينما. اهلي بقولك كانوا شويه يعني في جزء حاسس اللي هو ايه ده معهد سينما. ان ده حاجه يعني مش ايه ده مش هخش اي سي. فاهم قصدي؟ وجزء تاني بتاع معهد سينما ايه ده اللي هو الخوف اللي هو لا خايفين على بنتنا. على فكره موضوع نرجع للجمله اللي انت قلتها بتاعت الديكور وبنت وذوقها وبتاع ملهاش علاقه خالص خالص خالص. هي ليها علاقه انت مذاكر ايه او انت تعرف ايه شفت ايه في حياتك. يعني انا حاسه ان ضاف لي كتير قوي ان اهلي كانوا غير بعض. جدي في السلك الدبلوماسي مش عارف ايه نا على عكس عيله بوبي اللي هم كانوا لسه لحد دلوقتي في جزء منهم في البلد. فشفت انواع كتير قوي من البيوت والناس والشخصيات والحاجات، ودايما كنت بفتكر الناس ببيوتها. اوكي. من وانا صغيره بفتكر السلالم، بفتكر المش عارف ايه، بفتكر تفاصيل شكل المفرش. فاهم قصدي؟ ومن وانا بلعب باليه انا نفسي ابقى مهندسه ديكور، بس مش مهندسه الديكور اللي هو اقعد على مكتب اعمل بلان واعمل بيت حد وبتاع. اوكي. ما على فكره انا تنفيذيا في ده مش اشطر حاجه. فاهم قصدي؟ انا بحب اعمل مناظر فعلا. يعني قسم الديكور في المعهد اسمه هندسه مناظر. اوكي. هندسه مناظر. عشان بجد. القصه ولا مناظر، انا بكتب القصه هي بتعمل مناظر. القصه هنا والمناظر هنا. مكملين بعض. اللهم صل على النبي. هو كان مستنيها. ايوه هو خلاص هو دخلنا. بص دايما في البودكاست بنوصل لدقيقه معينه وبعدين الناس بتبتدي ترتاح قوي. فاحنا غالبا عدينا دقيقه الراحه بتاعت عمرو، فدخلنا نبتدي افيهات وقلاشات. عارف قلاشات افلام دخلنا في الحته دي. وبعد كده لازم تعملوا جيمز على فكره. نعمل جزء جيمز كده. هنعمل كل حاجه. احنا جايين نتبسط. فدخلتي معهد سينما ودخلتي ديكور. فدخلت المعهد ودخلت ديكور هو الديكور المعهد سينما 4 سنين برضه صح؟ 4 سنين بس بتقعد بقى تمتحن 15 يوم.
اوكي ايه ده 15 يوم 15 ايه ده؟ سنه 15 يوم كل الامتحان يوم ده. بتمتحن حاجه، يعني يوم طبيعه حيه، يوم طبيعه صامته، يوم معلومات عامه، يوم اقتصاد حاجات كده يعني. أوكي. بتمتحن في كل حاجه. يعني انا لما قلت لهم طب انا دلوقتي عايز اخش المعهد اذاكر ايه، قالوا لي ايه جرايد. ايه؟ واقري جرايد. اه فماشي فاهم. ونجحت يعني. بس اعتقد اللي علاني كان الرسم عن المعلومات العامه، انت طبعا سيد العارفين. انسايد جوك. وبعد كده ايه كانت اول شغلانه او دخلتي ازاي بقى بعد كده بعد ما اتخرجتي؟ بص انا يعني اتحاربت برضو شويه في الاول من في الحياه الشخصيه بقى. يعني مثلا ان اتخطبت، خطيبي ما كانش راضي يشتغل. من يعني حتى لو من بره او من جوه على فكره ما يعني في ناس ما بتفهمش او ما بتقدرش فكره ان انا برضو كست انزل اشتغل الشغلانه دي عشان انا خايف عليكي من اللي حواليكي. فكان ده ينطبق على اخواتي برضو باي ذا واي، يعني كانوا خايفين عليا من اللي حواليا. فما قدرتش اشتغل في الاول عشان اتمنعت من أوكي. ده. وبعدين اتجوزت، اتمنعت برضو شويه. فدي كان فيها كام سنه مثلا؟ 6. اوكي. وبعدين نزلت بقى تاني اشتغلت، قلت عليا وعلى اعدائي محدش هيوقفني خالص. فنزلت من ساعتها بقى ما قطعتش الشغل تماما. بس اول ما نزلت بقى مع باشمهندس فوزي العوامري. اوكي. وكان كان بالنسبه لي، وعلى فكره يعني كان بالنسبه لي هو بيشجعني يعني وبيديني ثقه في نفسي. يعني يقول لي مثلا محدش هينقي الوان السات غيرك، انا ماليش دعوه. فاهم؟ بيديكي مسؤوليات بيديني لذيذه مسؤولية. تخليكي واثقه في نفسك بالظبط. وكده. فهو خلى عندي احساس البتاع انا ما اقدرش اخذل الراجل ده. طب وليه كان واثق فيكي بعد 6 سنين ما اشتغلتيش؟ عشان هو لما شافني في مشروع التخرج عملت حاجات ما كنتش راضيه اعملها واتخانقت معاه وما كنتش اعرف مين فوزي العوامري. اوكي يعني مشروع التخرج فعلا هو حاجه قال مهمه. لي انا حبيتك عشان عندتيني اوكي. وكنت عاوزه تعملي الاصعب وانا عايزك تعملي الاسهل. يعني فعلا لازم اي حد يخش معهد سينما ان هو في الاخر مشروع التخرج ده يركز فيه ويحاول اكشلي ان هو يعمل حاجه جامده. واقعي يعني لا. ليه؟ برضه؟ ايه ده؟ والله العظيم لا. ما توقعتش الإجابة دي. خد التيست ده. لفيت لك. لا هنضحك هو على بعض؟ بس لا. هو ده. هو نفعني في ايه؟ نفعني في ان الراجل ده وثق فيا، فكان ده اول السلم بالنسبه لي. مش ان عشان عملت بس مشروعي اكشلي عمرو كان بيحكم فيه. انا كنت هو اللي قال لي اصلا، هو اللي حكم مشروع التخرج ما بتاعي. كنتش اعرفها وقتها. بس هو ما هي على فكره مكتوبين لبعض يا معلم زمان جدا. قالت له حتى ومحدش البيبس عارف. ما خدش حتى خدتش بق البيبس ما امسك. خدتش بق فعلا. فلا المشروع كان حلو وسافر مهرجانات بره واخد جوائز وكل حاجه. بس ستيل ما هو مش حتى لو المشروع يعني مش فكره التركيز في المشروع بس بتهيألي حتى لو فكره ان انت عملتي مشروع جامد وقعدتي تركزي قوي ان انت تعملي حاجه بجد، هو ده اللي خلاكي تتعرفي على الراجل. هو ده اللي حسسه ان عندي معاكي. حته مختلفه. ما هي الجامعه مش بس وده اللي خلاها وصلنا ان هي تتجوز عمرو سلام. بالظبط. فكرت في الموضوع برضو من انجل كده بعيد قوي. من انجل وجودي. من درون كده بعيد من قوي. درون جايه كده من فوق. فهي الفكره. بس يعني بحس ان الشغلانه دي مش ان بس تالنت، يعني بحسها محتاج تدرس مانجمنت ويكون عندك تالنت كده. يعني الذكاء الاجتماعي ده مهم جدا قبل اي حاجه بعد التالنت. سواء يعني دايما الناس بتبقى باصه للجامعه ان هي بس تعليم، بس هو الجامعه تعليم وكمان علاقات. هو تاهيل. هي الجامعه دي اصلا جزء كبير جدا على فكره من الجامعه. والله. اصلا الجزء الاكبر علاقات. هو صح. جزء الدراسه ده انها بيكون بتحطك في تاهيل دايره. بالظبط. بس اكشلي في ارض الواقع لما بتنزل تشتغل انت مش متشاف في الاول، ده اكيد. متداس ده طول اكيد. الوقت. ده اكيد. لحد نقطه معينه ما حسيتش بيها غير لما بتبقى مساعد اول تقيل، مش حتى مساعد اول بس. فاهم قصدي؟ وبعدين على ما تبتدي اصلا تاخد ثقه الناس ان هي تجيبك انت بقى ارت دايركتور، دي برضو بتقعد شويه. يعني انا ما رضيتش اقلب غير لما الناس طلبت مني. فاهم قصدي؟ اوكي. فعشان طيب مسيو عمرو، احنا عارفين ان انت مولود في السعوديه. كام سعودي؟ والله ما يعني مو حلو مره. بيتكلم مرة. سعودي حلو جدا على فكرة. ابغى انا ما بعرفش حاجه غير بروست البيك. وسط البيك. ابغى 7 حبات. ابي سلاح. ودرست ايه بقى؟ تجاره. انا عايز اسمع القصه، بتهيألي انت كمان عايز تسمع جداً. الوصول دي، بس والنبي حط لي فيها رجل الكشك دي. شاب كشك. شاب كشك. هو انا اعتقد ان انا بدات من حته يتقال عليها تقليديه جدا. انا شبه
ناس كتير جدا اتولدوا في السعوديه، في حوالي اعتقد على الاقل ربع جيل اتولد في السعوديه. فدي حاجه في حد ذاتها يعني يعني صعب تلاقي اسره ما فيهاش حد اتولد في الخليج عامه. فاتولدت في الخليج، واهلي شغالين في مهن تقليديه جدا، ووالدتي مدرسه وابويا كان شغال في الاول محاسب وبعد كده مدير مالي وهكذا. فهو ما فيش اي حد في عيلتنا قريب او بعيد باي شكل في الفن من اي نوع خالص. وانا صغير عندي ميول فنيه كده، كان كله شايفها غريبه على المكان، يعني على البيئه اللي انا فيها. فهو بدات برسم، بكتب قصص وانا صغير خالص. اهتميت جدا ان انا وانا في ثانويه عامه كل حلمي ان انا اتخرج من المدرسه اخش فنون جميله، اشتغل انيميشن. كنت عايز رسوم متحركه، كانت هي الحاجه اللي كانت سحلاني جدا. انيميشن وجرافيك ديزاين والقصه دي. انيميشن اكتر، رسوم متحركه. كنت عايز اعمل افلام رسوم متحركه، اشتغل بحرك اللي برسمه. ولما طلع الكمبيوتر وال3 دي فكنت عايز اعمل افلام 3 دي. كنت عايز اعمل ساعتها بدا يبقى في توي ستوري وشريك وبتاع، فكانت في صحوه كده ان يبقى في حاجه اسمها افلام 3 دي انيميشن، واللي هو الرسوم متحركه ثلاثيه الابعاد. فكان كل حلمي اخش فنون جميله عشان اعمل ده. اهلي رفضوا بشكل قطعي ان انا اخش فنون جميله، واضغطوا عليا بكل الاشكال والرشاوي ان انا ما اخشش، ودخلت كليه تجاره. بس ده خلاني عين شمس؟ لا، القاهره. وده خلاني من اول لحظه خدت كده قرار مع نفسي ان انا هاخد شهاده من الكليه. انا مش عايز الكليه دي اللي هخشها دي الا ورقه اسمها شهاده، مش عايز من اي حاجه تانية. وهبدا من الصفر اشتغل اللي انا عايز اشتغله، اللي هو انيميشن بقى. اللي هو انيميشن تحولت ان انا بدات 3 دي انيميشن، تحولت ان انا بقيت بعمل فيجوال افكتس، بعمل خدع تصويريه. اشتغلتهم فعلا، بتعلمهم بنفسي. بس أوكي. ما اشتغلتش في السوق الحقيقي، ما اعرفش حد. فقاعد اطور في نفسي. ده من الانترنت؟ ساعتها حتى كانش لسه الانترنت قوي كده، فكنت بروح اشتري كتب واجيب السوفت وير نفسه. على فكره انا افتكرت في فتره لما كانش في انترنت دي، كنت حتى انا كنت بنزل اصور من يعني لو عندي حاره انزل اصور الحاره. ما كانش في انترنت، ما كانش في ساعتها، ما كانش سهل انك تجيب ريسورسز انك تتعلم منها. وحتى بعد كده بعد شويه بدا في الانترنت كل الحاجات اللي بتعلمك سينما بالانجليزي، وانا كنت مدارس عربي فما بعرفش اتكلم انجليزي كويس خالص. فبدات اتعلم نفسي انجليزي علشان اعرف اتعلم سينما واتعلم 3 دي واتعلم خدع سينمائيه وهكذا. وقتها كان لسه الخدع السينمائيه والانيميشن 3 دي انيميشن ده كان لسه بيبدا قوي في مصر، ما كانش في حتت كتير بتعمله. حاولت اوصل لها ما عرفتش، فقررت اعمل افلام قصيره لوحدي فيها خدع انا عاملها. وبعدين بدات احب الفكره اكتر، فبقيت اعمل افلام ما فيهاش خدع قصيره، لحد ما لقيت نفسي بكتب فيلم طويل. بس ده عملتها كمخرج؟ من غير ما تدرس؟ من غير ما بدرس من على النت. يعني انا بعمل فيديو الاقيه وحش، فاشوف انا غلطت فين، فحاول اشوف اتعلم افرجه للناس. واكبر اكسرسايز او اكبر تدريب عملته في حياتي فادني هو قراءه رد فعل الناس لعملك. بمعنى ان انا من اول ما كنت بعمل افلام صغيره ومنتجها على الكمبيوتر بتاعي، اجيب 5 اصحابي افرجهم، انا خلاص حافظ فيلمي، فاتفرج على وشوشهم، اشوف اكشناتهم ايه اللي انا بعرضه عليهم. ولما كبرت اكتر حاجه بتعلمني هي دخلة السينما، تشوف رياكشنات الناس عامله ازاي. هو اللحظه اللي مسكوا فيها الموبايل دي اللحظه اللي زهقوا فيها، اللحظه اللي عدلوا نفسهم في الكرسي دي اللحظه اللي زهقوا فيها، فدي اللحظه اللي انا عملت حاجه غلط هنا. فمن اول وانا صغير ده اكتر مدرسه في حياتي علمتني هي ردود فعل الناس على اللي انا بشوفه، علشان اقوي حلقه الوصل اللي بين اللي انا عارضه على الشاشه ومشاعر المتفرج. فاهم حاجه هي حلقه الوصل دي اللي اتعلمتها كده. فمن اعمل افلام قصيره وهكذا، ومش عارف بقى اودي افلام القصيره دي فين. لا كنت عارف ان في حاجه اسمها مهرجانات، ولا كنت عارف ان في مش عارف اوصل لمنتج ازاي. فسمعت نصيحه كده، قال لك انت لو كتبت سيناريو حلو ورميته من الشباك هتلاقي منتج بعد شويه جاي يقول لك انا عايز انتجه. فاهم حاجه اكتب سيناريو حلو، فكتبت سيناريو حلو. وكنت افلام القصيره دي بحطها على سيديهات واكتب عليها رقم تليفوني، وماشي كل يوم بشنطه زي شنطه البوسطجي كده، حاطط فيها افلامي القصيره، بحيث ان انا كل اشوف حد في الشارع اديها له، في كافيه اديها للويتر. ما تنساش ده بالظبط اللي بيعملوه في امريكا على فكره، في السيديات بتاعت بيقعدوا يوزعوا السيديات بتاعت الراب بالظبط. فقعدت اوزع السيديات بتاعتي، وحاولت ابدا من ان انا اعمل ميوزك فيديوز، فيديو كليبات اغاني، بس مش لاقي حد يخليني يجيبني. فبقيت اروح انا ساعتها كان في باندات كتير بتلعب مزيكا اللي بيسموها الموسيقى البديله بقى، اللي هو بدا يطلع وسط البلد، كايروكي مش عارف ايه. فقلت لهم انا رحت لهم قلت لهم اعمل لكم فيديو كليب ببلاش، انا بس عايز ابين ان انا مخرج. فلحد ما وسط البلد اهتموا، هاني عادل اهتم، عملت له فيديو كليب فعلا. وكانت دي البدايه ان انا اتعرف على محمد حفظي. انا اول فيديو كليب لوسط البلد انا اللي عامله، واول فيديو كليب لكايروكي انا اللي عامله، كلهم كانوا ببلاش.
وبلا ميزانيه، صفر ميزانيه. يعني انا معايا كاميرتي وبطلع فكره ازاي اصور معاهم من غير فلوس خالص. كل ده من غير دراسه؟ دراسه انا مدرسها لنفسي. دراسه بس. اللي هو انت بس في يعني بينك وبين نفسك، بس عامة قصدي دراسة عمرو حكومية أو اشطر دراسة- شخص بيعلم نفسه. لحظه، يعني الكتابه جداً. والاخراج وكل اللي انت بتحكيه ده مش اساسه ورك شوب او ورشه او خالص، لا خالص. انا كل الورك شوبس اللي حاولت اروحها يمكن حضرت مرتين وما كملتهاش. حسيت ان انا بتعلم ابطا بكتير من اللي انا عايز اعمله مع نفسي. فانا شفت الجامعات بره بتدرس كتب عامله ازاي، جامعات السينما المهمه في امريكا مثلا بتدرس كتب ايه، وجبتها وذاكرتها انا. قعدت. ده غريب. اصل هو رد على سؤال تاني انا كنت اللي بص، هو أقول لك على لو حاجة. حد مش مخرج وعايز يبقى مخرج على كبر مثلا او حاجه لازم يروح ورش ولا يعمل ايه؟ من اهم النصايح اللي سمعتها في الكارير عامه او في الشغل او في المسار المهني بتاع اي حد، في كتاب كده، مش كتاب مهم يعني، بس كنت بقرا كتاب عن في شغلانه مشهوره قوي في امريكا، اللي هو الراجل اللي بيبيع عربيات ده، الكار سيلزمان ده. دي شغلانه مهمه ومعظم الناس البائعين الشاطرين بداوا من الحته دي، طبعا من ان هو بيبيع عربيات. طبعا. فبياع العربيه ده لو بياع شاطر بينط بسرعه جدا، لو بياع فاشل هيفضل طول عمره بياع عربيات. لكن ممكن تلاقيه تحول اللي بقى سي او اكبر شركه في امريكا بياع العربيات ده، لان بياع العربيات ده المكان مدرسه الحياه ازاي تبيع حاجه. فكتاب بياع العربيات ده كان اللي كاتبه بياع عربيات تحول انه بقى رئيس شركه ضخمه ومن اغنى اغنياء امريكا. فكان كاتب كتاب، ففي الكتاب ده كان فيه نصيحه ملهاش دعوه بالبيع خالص، بس نصيحه اثرت في حياتي بشكل ضخم. اسمها دونت جوين ذا جانج، ما تشاركش الشله. بمعنى الوقت اللي انت اصحابك فيه طلعوا يشربوا سجاره ويتكلموا على البنات، ده الوقت اللي هيقول لو طلعت وقفت معاهم هتبقى زيهم. الوقت ده لو انت اللي قعدت عملت فيه مكالمتين زياده هو ده اللي هيفرق في حياتك. لو هم خارجين بالليل وانت خرجت معاهم هتبقى زيهم، بس لو قعدت في البيت وقريت كتاب هتفرق عنهم. فاللي هيفرقك عن الاخر هو قد ايه عدم اشتراكك في الشله او في الحاجات اللي فيها فن او كذا. فانا فاكر السنين اللي كنت بعلم نفسي فيها دي، فاكر جدا كل مكالمات بقول لك احنا تحت انزل، وازاي الاراده اللي عندك اللي تقول لهم لا عشان انا لازم النهارده حاطط لنفسي جدول فلازم اكتب او اقرا او اعمل او اشوف حاجه. فاللحظات دي هي اللي بتخلق مسارك المهني. قد ايه لما يقول لك يلا نسافر في سفريه وجامده وفيها مش عارف حفله ايه وبتاع، وانت اللحظه دي اللي هتقعد فيها تشتغل على نفسك. انت خد بالك، انت لما بتبقى مدير نفسك وانت مش في جامعه اصعب حاجه، اصعب صعبة. نفسك، لان انت ممكن تدي لنفسك البراح ما حدش عاجبك. فان انت تقول لنفسك لا انا اللي عامل الجدول ده همشي عليه مسطره وهحارب كل الاغراءات التانية، هو ده اللي بيفرق في مسارك المهني كله. فاللحظات اللي هو كنت انا اقابل اصحابي مثلا ممكن ما شفتهمش بقالي شهرين، فاقول لهم ده انا قريت كذا وبتاع وتعلمت حاجه مهمه عن السيناريو كذا وحاجه عن الاخراج كذا وبتاع. انت لحقت امتى تعمل كل ده؟ اللي هو لان هم في وقت في حياتك، وده الوقت المهم اللي هو في اول بدايه حياتك ده، قد ايه هتستثمر زمن في تطوير نفسك. ومهنتنا بالذات مهنه الفريلانسر او العمل الحر، اللي هيفرقك عن كل البيرز بتوعك او كل اقرانك او كل زملائك او منافسينك هو بتعمل ايه ما بين المشاريع. يعني ايه؟ انت عملت مشروع مثلت او اخرجت ولسه قدامك 6 اشهر او ما تعمل مشروع تاني او 3 اشهر، في عملت ايه بقى في الوقت ده؟ هتعمل ايه؟ خد اسابيع اتبسط وسافر، بس الفتره اللي في النص المشاريع دي لو ما استغلتهاش لتطوير نفسك هتبقى شبه الاخرين. فايه اللي هتعمله عشان تطور نفسك؟ ايه اللي في جدولك تطوير لنفسك؟ وبتشوف كتير حد في امريكا بالذات في حاجه بيسموها فولود ذا جود 10 years، ان الشخص ممكن ينجح 10 سنين كويس قوي. الناجحين معظمهم بينجحوا 10 سنين، بس ما حدش بيكمل بعد 10 سنين دول. اللي هيخليك تكمل بعد 10 سنين دول ان انت مش مبسوط بنجاحك فبطلت تتطور، انت لسه بتطور او من بقيت نفسك. مستريح او بقيت مستريح او ما بقتش هانجري، ما بقتش جعان انك تنجح اكتر. ف باختصار انا عارف ان انا مسلوب سلاح اسمه الواسطه، معيش سلاح اسمه الواسطه، معيش سلاح اسمه الشهاده، معيش سلاح اسمه علاقات، معيش سلاح اسمه شهره، فلوس، معيش سلاح اسمه فلوس. فيبقى ايه اسلحتي اللي مش معايا؟ ده وده بقى هو بقى ان انا اطور من دماغي واطور من موهبتي واطور من مهاراتي. وانا كنت فاكر ساعتها بقول جمله كنت طبعا غضبان وانا صغير، انه اولاد النجوم لو حد ابوه كذا فهو اسهل ان هو يخرج او يمثل. اشمعنى انا مش كده؟ كنت بقول اولاد النجوم بيحاربونا بدبابات واحنا معانا شويه سكاكين يعني في الاخر. وانت معكش واسطه وانت معكش كذا وكذا وكذا، انت مسلوب اسلحه مهمه. فعشان كده لازم تعمل الارتيلري بتاعتك انت او مخزون السلاح بتاعك انت، اللي هو ان انا ابقى موهوب اكتر، ان انا مذاكر اكتر، ان انا قعدت اشتغلت على نفسي اكتر، عشان لما تيجي الفرصه
تبقى تثبت نفسك فيها. في كام حد جاله فرصه انه يخرج فيلم وما اخرجش تاني، او يمثل وما مثلش تاني؟ ليه؟ لانه ما عندوش جات له الفرصه بس ما عندوش اللي ينجحه في الفرصه. فرحله يعني رحله الدخول السينما كانت دي تجربتي الشخصيه. بس طول ما حد بيسالني بيقول لي ايه هي، خد بالك لما حد بيسالني يقول لي انا ازاي اخش السينما، فبقول له تجربتي الشخصيه انا اقدر احكيها لك بس ما عنديش روشته. ما طبعا لا صح. بمعنى انه ملهاش كتاب يعني. انت لو سالت 100 واحد كل نجحت واحد يبقى ازاي قصته هتسمع 100 غير قصه. التاني. طبعا. القصه النصيحه الوحيده وات ايفر وركس، اهم حاجه يعني اللي تكسبه العبه، بس اهم حاجه حارب السكون. انك اي لحظه ما اتعلمتش ما اتطورتش انت مؤذيه. اي لحظه بتتطور فيها وبتتعلم فيها وبتجرب فيها مفيده. انا في لحظات كنت اللي هو عشان اشتغل بس انا مستعد اصور اي حاجه، انا نفسي امسك كاميرا، فحد يجي يقول لي تعالى صور 5 مصانع في يوم، حاجه فعلا دمها تقيل جدا انك تنزل تصور مصانع وفلوس قليله جدا جدا، يعني مش فلوس حتى مواصلاتي وانا صغير، بس انا بعملها عشان نفسي ابقى صورت حاجه ومنتجتها وطلعتها هتعلمني حاجه. انزل اصور مصانع، انزل اصور ناس تقول لي، او واحد يجي يقول لي ممثل مثلا جديد يقول لي انا عايز اعمل شوريل او عرض لكل افلامي مع بعض فممكن تمنتجها لي، فاقوم قاعد اسبوع انا بمنتج عشان اتعلم حاجه في المونتاج. حد يجي يقول لي تعالى اعمل اعلان لفيلم، منتج التريلر بتاع فيلم، عملت دي كتير جدا وساعات من غير فلوس، لمجرد ان انا بعمل حاجه افضل من ان انا ما بكونش بعمل حاجه. يعني فطول الوقت فكره ان انت الحركه دي الانتاج مهمه. بس هو الكلام ده مظبوط مليون في المية يعني. ده كلام جميل قوي ويعني والله لا بجد. ده احساس نفس الاحساس اللي انا دايما بقعد افكر فيه دلوقتي، بما ان احنا بس لسه يعني في الاول في البودكاست، وده كان سبب كبير قوي ان هي بتخليني كل شويه على طول متحمس اكتر ان احنا نقعد نعمل حلقات اكتر ونعمل قصص اكتر. ان هي كل الحاجات دي الحاجات اللي هي ما بين كل حلقه وحلقه، ان انت بالزبط. اصلا بتريسيرش وقاعد عمال بتتفرج على توبيك جديد بالزبط. وقاعد بتشوف ده التوبيك ده كان ايه اللي وراه والناس دي عملت كده ازاي، فهي غصب عنك بتخليك قاعد عمال بتطور من نفسك كل شويه. 100%. يعني انا بقول لهم البودكاست ده على قد يعني غير ان هو حاجه لذيذه وكل حاجه ده، بس احنا قاعدين بنتعلم كل يوم، صح. ودي حاجه كل ثانيه كل ساعة. كل صح. دقيقه. هو انا فكره بستغرب جدا مثلا انه حد يبقى داخل مجال وما قراش، يعني حتى كذا حد اعرفه في دايرتي على طول بقول لهم كده، انت داخل مجال ما، اي مجال ما، محتاج ان انت في فتره ريسيرش محترمه تبقى قريت كل حاجه عن المجال ده، شفت الناجحين في المجال ده قصصهم ايه، ده ABC طبعا انك تبدا اي حاجه. طبعا. ففي مره مثلا بالمناسبه قررت ان انا هتعلم تصميم جزم مثلا، فده معناها ببساطه اول حاجه قررت اعملها ان انا هخش مكتبه اشوف ايه اهم كتب بتتكلم عن تصميم الجزم، مين اهم ناس دخلت في موضوع الجزم ده ونجحت، فلقيت اهم 3-4 كتب ذاكرتهم ببساطه. ان هو انت عايز تبدا في حاجه يبقى ذاكرها، شوف اول حاجه تذاكرها كتكنيكاليتيز، تاني حاجه تشوف اللي نجحوا فيها عملوا ايه، خد طبعاً. ال3-4 الانجح واقرا قصصهم. انا كنت مهووس بقرايه كل ما كتب عن المخرجين اللي بحبهم، بداوا ازاي، عملوا ايه، واللي شجعني قصصهم. يعني ديفيد فينشر مخرج بحبه جدا، بدا نفس بدايتي بالظبط، بدا 3D، بدا فيجوال افكتس مش عارف ايه، تحول بقى مخرج. تارانتينو بدا بالظبط كده، واحد بيكتب سيناريوهات لوحده ومش عارف ازاي وصل انه بقى مخرج. وتارانتينو قال لك حاجه مهمه جدا، قال لك انت اول فيلم مش هو اللي هتعمله، ولا تاني فيلم ولا تالت فيلم، فده اداني حته ان انا هكتب 10 افلام لسه يعني قدامي الدنيا. عشان كده لما الاقي حد جاي يقول لي انا كتبت فيلم وبلف فيه بقالي 5 سنين ما عرفتش ابيعه وما بتعاطفش معاه، انا عشان ابيع اول فيلم انا كنت كاتب 5 وانا مش عارف هيتعمل ولا لا، ومش عارف اخش المجال ده اصلا ولا لا، بس خلاص بدل حبيت حاجه خلاص يبقى اعمل كل الاستثمار بتاع وقتك ومجهودك فيها. فكتبت فيلم وطلع وحش، والتاني وطلع وحش، والتالت وطلع، خامس واحد بدا الناس تقول لي حلو. فلان بقول لك ما عنديش اسلحه التانيه. وده 100% يعني انا الكل بس لما حتى كان جالي امريكا، انا يعني عندي شغلانه طول اليوم، يعني شغلانه صعبه، يعني بشتغل في التكنولوجي وكده. وكنت يعني واصل لمرحله ان فتره البحث دي بتاعه البودكاست كنت بتفرج على بودكاست، يعني ما بنزلش اصلا من البيت. انا خلاص اتهوست ان انا عند بقالي مثلا 1.5 سنة انا ما بعملش حاجه، ان انا قاعد بتفرج كل يوم ايه الدنيا دي بتمشي ازاي وايه القصه
وكل لا، بس ده في حالته كانت مرض شويه، يعني الموضوع كان ما هو المرض مفيد الموضوع ساعات بيكون مفيد ساعات بيقلب الهوس. بس البودكاست بحس يعني جو إن- روجن ده عنده 1700 وحاجه حلقه، فهو مش آه. طبيعي برضه اجي اقول له يا كريم خلصهم فاكر الحلقه اللي هي اللي عايزه لا يعني جو روجن 1700 ومايك تايسون حلقه وده كله بقى بس بحفظ. بصوا على بقى فكرة إحنا بحس عاملين- اكتر حاجه بتتعلم الكوارث او المصايب اللي بتحصل في الطريق بقى يعني طبعاً. وانت ماشي كده طبعا ترايل اند ايرور. طبعا الايرور بيعلم أكتر. بكتير. بيعلم هاتي أكتر بقى اللي بكتير. جنبك ده، احنا عاملين بقى حاجه جديده يا جماعه في سيزون 2، ايه بقى هي؟ حاجه بقى لذيذه قوي. عارفها انت مش محتاج اوريها لك. شفتها قبل كده. ده اللوجو بتاع البودكاسترز. تمام، لو بصينا على في بودكاسترز كبيره بس احنا عاملينه كده، وقررنا ان احنا كل ما نروح حلقه جديده هنديكوا كل واحده ممكن بقى تناموا بيها، هتخرجوا انتوا حرين. بس في واحده عايزينكم انتوا الاثنين تمضوا عليها، ماشي. وزي ما انت قلتي انتوا بتعملوا العاب ولا لا، هنعملها على السوشيال ميديا. انه لسه ما نعرفش احنا هنعمل ايه، بس هنلعب لعبه معينه واللي هيكسبها هياخد التيشيرت اللي ممضيه من الجميل. إيه ده عمرو لذيذة سلامة قوي، وماكي لذيذة برضه. قوي. حلو. فبليز هبقى اجيب لك حاجه تمضي عليها شرطه او حاجه. مايو. نمديهم ازاي بقى؟ نكتب مثلا نعمل ديزاين ولا نمدي عادي تعمل واحده هنا واحده هنا ولا عايز لا الشمس تقع. الشمس بتروح مني. دايما ما بتبقاش مشاكلنا، مشاكلكم الشخصيه حلوها. الشمس بتقع شوفوا بقى. لذيذ. حلو. ممكن بقى تكتب هنا حتى بيبس ما خدتش بقى. انت كاتب ايه؟ حتى البيبس ما خدتش بق. خطاط والله خطاط. بجد يعني اكتشفنا تالنت جديده اهي. خط حلو. اخراج، انتاج، كتابه، خط. سيزونين ونيجي نلاقيه فتح مش بعيد. جاليري مثلا. ويطلع بقى ده التويست بقى. محدش هيكتب لكم الخط ده يا جماعه. بصراحه في مجهود. لا خطيره. حلوه قوي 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 قوي. حتى البيبس ما خدتش بق. خطيره. خلصنا التيشيرت. ايه؟ كريم. لذيذه قوي قوي. حلوه قوي. مسيو عمرو، ميرسي جدا يا استاذ باسل. تسلم ايدك. ميرسي جدا تسلم جدا ايدك جدا وبقك جدا. اللي قال النصايح الجميله دي. Thank you. ماكي المثل الاعلى لكل السيدات الصغيرات في عالم الديكور. حلوه الصغيرات. كل شاب وكل فتاه. سي يا كريم، حبيبي احنا نورتنا. اتبسطنا قوي يا Thank you. جماعه والله بجد. ممثل بيعرف يعمل كل حاجه بس ما بيعرفش يحكي، عمره ما هيطلع فيلم كويس زي المخرج اللي بيعرف يحكي. ممكن احنا هنعمل دراما قوي فخلوه في الشتاء بحبك يا ماكي حتى تحترق النجوم مش عارفه ايه، فانا اوتوماتيك رحت قايله له حتى بيبس ما خدتش بق يعني ما هو ولما طلع الكمبيوتر وال3 دي فكنت عايز اعمل افلام 3 دي، كنت عايز اعمل ساعتها بدا يبقى في توي ستوري وشريك وبتاع، أوكي. فكانت في صحوه كده ان يبقى في حاجه اسمها افلام 3 دي انيميشن واللي هو الرسوم متحركه ثلاثيه الابعاد.